حياكم الله مشاهدينا ومستمعينا الكرام. بعد هذا الفاصل لنواصل تغطيتنا في هذا المساء للسن الكبير، سن الثنايا، للبكار والقعدان والأشواط المرتقبة، أشواط الرموز، الأشواط المفتوحة، وكذلك أشواط العمانيات. وين راحت بقى ملامح هذا الشوط؟ الشوط المفتوح مع آخر 500 متر. مع آخر 500 متر تبان الأسماء ولا صاحبة الرمز؟ تبان الأسماء. وصاحبة الرمز قد تنفرد مثل ما شفنا نحن، قد تنفرد المملحة. وصول عوافي وانظر من المراكز المتأخرة تجاوزا مع آخر 500 متر 600 متر وصلا وتجاوزا وابعدا. الحين حني يعني خلني أقف عند النقطة هذه. حني لو تسم السندوانة على حني 500 متر تبان فيها الأسماء اللي راح تقتنص الشلفة. نعم صحيح. الفضية. صحيح. طيب، وفي نفس الوقت تقول لي قد تكون هناك انفراد لصاحبة المركز الأول، شلون؟ مع آخر 500 متر أنه وصلا من 500 متر خلاص. أوكي، 500 متر قلنا الأسماء، وبعد في انفراد من 500 متر. ظهرت السبوق من ال 500 متر. تظهر السبوق من ال 500 متر. نعم. معناها الأوامر راح تصدر في ال 500 متر الأخيرة؟ وصولها نعم. نعم. من بعد الكيلو مع ال 700 متر بتبدا الاوامر، اصدار الاوامر. 500 متر خلاص انفردن الاسماء اللي بيكونون يحققون الرمز، واحده منها. فمن بعد ال 500 ظهرت السبوق راعة الرمز. ظهرت السبوق بعد صدور الاوامر. نعم. اذا سهيل الحبسي سالم السندوانه يتوقع في اخر 500 متر تصدر الاوامر. والله سهيل ما عاد درى انه هو يتوقع 500 متر. هو يتوقع تبان في 500 ولا تنفرد؟ ولا تنفرد. يحدد موقفه السهيل. هو قال لك في ال 500 متر بتدخل الاسماء اللي راح نعرف صاحبه الشلفه الفضيه من بينها، ولكن الاوامر راح تكون في اخر 400 300 الاوامر اللي من خلالها راح تبين صاحبه الشلفه الفضيه، يعني بما معناه من اخر 300 متر راح نعرف صاحبه الشلفه الفضيه. واليوم الجو بالنسبه للتوقيتات الزمنيه ايضا صعب. والله شوف، انا السهيل اليوم توقعاته انا بخالفه شوي. ممتاز. اتوقع شوط الرمز المفتوح على ذا الهواء اللي تشوف الاعلام، يعني الهواء قوي. اتوقع الاوامر بتبدا، اكيد انها بتبدا في الكيلو الاخير ولا قبل الكيلو الاخير. انا الحين وش دخل الهواء في وين تبان ملامح الشوط؟ بقول لك ليش. لان الهواء طال عمرك الدفاعات اللي بتدفع ما راح تبعد من الشوط. انا معك، لكن انا اقول متى راح تبان ملامح الشوط؟ في الكيلو الاخير. في الكيلو الاخير. إيه؟ كل شوط تبان في الكيلو الاخير. لا، انا اتكلم عن صاحبه الرمز. لا، صاحبه الرمز بتعرفها متى؟ بتبين لك من الكيلو الاخير. الكيلو الاخير كلهم يدخلون في الكيلو الاخير، يعني الكيلو الاخير حالة. لا ما في حالها. طيب. في مطيه في الكيلو الاخير بتبين لك انها للحين ما صدرت عليها الاوامر، والمطايه اللي معها اصدرت عليها الاوامر. اوكي، انا بوقف عند النقطه هذه. يعني سالم السندواني يقول اذا دخلوا الكيلو الاخير وفي مطيه ما صدرت عليها الاوامر هي صاحبه الرمز. نعم. انا استبعد النظريه هذه، طبعا احترم وجهه نظرك، بس اني استبعدها. يعني اكثرهم يدخلون بثنتين وثلاث وبعدين تصدر الاوامر عليهم كلهم مع بعض. يعني ثنتين وثلاث ما في طيب. ما صدرت عليهم الاوامر. شوفنا لكن هل يعني بحكم الهواء انها بتصدر الاوامر متاخره عليهم؟ انا اتكلم لك على شوط فيه ناس داشين باربع مثل الهجة السيليه، والمسند داش بخمس. طيب ممتاز. من بدايه الشوط بيكون في حرق اوراق. طيب الاوراق هذه بتوقف مع اخر كيلو او المطايه المرشحه سلم واستلم. اذا مشت على الخطه في الكيلو الاخير بتستلم هي زمام الامور. اذا استلمت وهي للحين ما صدرت عليها الاوامر ومنافسينها قد يضربوا مطاياهم، بتكون الحظ عندها اوفر. الحظ عندها اوفر في الكيلو الاخير. اوفر. طيب انتقل الى ارضيه الميدان. الزميل محمد بن بريك، اسعد الله اوقاتك بكل خير. محمد، في نظريه عند السندوانه اليوم في الكيلو الاخير، المطيه اللي بتدش ما صدرت عليها الاوامر هي صاحبه الشلفه الفضيه. طيب اذا دخلت عندي 4 أو 3 ما صدرت عليها الاوامر، كلهم اصحاب الشلفه الفضيه يا محمد؟ نعم، مساك الله بالنور والسرور اخوي سالم، وعلى ضيوفك الكرام سهيل وايضا سالم السندوانه وبالمشاهدين الكرام. اتوقع يا سالم الكيلو متر الاخير الليله صعب ان المطيه تدخل في عصاها في البطان الا في حالات نادره. الليله راح يكون فيه حرق اوراق من ساره الانطلاقه، هجن مرشحه، ختامي مهرجان حضره صاحب السمو اميري البلاد المفدى. الهجن المتاهله تحاول الليله ملاكها والمرشحه انتزاع هذا الرمز. بقي
بقيه الهجن اللي ما اخذت بطاقه تاهيل تحاول انها تدخل في دائره الخمس لتشارك في مهرجان التحدي القادم بعد ايام قليله. الليله سالم الترشيح ضايع في شوط البكار وكذلك شوط القعدان، اسماء ناريه حاضره، خطط تكتيك محمد. ترسم من ليله المهرجان، من ليله السباق. الترشيح مو بضايع، انا اختلف معك في النقطه هذه. الترشيح على بناء على المعطيات الثانيه على الرمز في مهرجان سيدي سمو الامير الوالد عوافي، الثالث على الرمز في مهرجان سيدي الامير ايضا الوالد الله يحفظه ومضه، وايضا عليها ترجيح. لكن كلاسه صاحبة رمز المؤسس تتواجد، وانا اتوقع انها في المرتبة الثالثة. لذلك بناء على المعطيات هناك 3 اسماء خطيرة في مسار هذا الشوط، وكل هذه الاسماء لاكثر الاسماء دخولا باسماء مشاركة مثل شعار السيلاوي وكذلك شعار المسند. ممتاز سالم، هذه توقعات، ومهما كان نقول توقعات ولكن العلم هذا في علم الغيب يعلمه العزيز الحكيم. المفاجآت واردة، فيها أسماء فردية للمرة الأولى تشارك في أشواط الرموز. جميع المشاركين ال18 سالم في شوط البكار هدفهم انتزاع الشلفة الفضية في هذا المساء. أبدا أنا متأكد ما ذلول شاركت إلا لهدف انتزاع أكيد الرمز، يعني ولكن في الأخير توافيق ونصيب أكيد. سالم نتوقع المفاجآت واردة جدا، وهذه دائما ما تحدث المفاجآت حتى لو كان هناك شعارات داخله باسماء عده. هناك شعارات، في شعارات سالم داخله بخطط تكتيك، عندك العيده، عندك المسند، هم اكثر اللي داخلين باسماء 4 كثيره. 5 اما الاسماء الباقيه فهي متفرده. نعم. خلينا نشوف سالم احد المساعدين لمحمود الوهيبي، مبارك بن سعيد العسكري، اللي يقف او العضد اليمين لمحمود الوهيبي. الخطه المرسومه لهذا الشوط المفتوح، انتم داخلين ب5 اسماء، عوافي ومضه من المرشحات عندكم. يا مرحبا والله يا ابو بريك، والله ان شاء الله مجهزين مستعدين، مشاركين 5 في المفتوح. نعم. وعندنا في زقيدان المفتوح او 2، وفي العمانيات 3، وعندك في قدان العمانيات 2. نعم. توقعاتك، يسالني الزميل سالم بن ثامر، يقول ان سالم السندواني يقول ممكن الشوط الليله يروح مع الدلول اللي بتدخل الكيلومتر الاخير وعصاها في الابطال. هل تتوقع ان بنصل الكيلومتر الاخير وفي بعض الهجن ما صدرت عليه الاوامر؟ لا والله راح يقول بيستوي حركه من قبل، ممكن من 3 كذا بيستوي. يعني انت تتوقع يا مبارك بن سعيد العسكري على خبرتك في اشواط الرموز ان الليله جميع الهجن ممكن تظهر العصي قبل الكيلومتر الاخير؟ والله بيظهر الليله، بيظهر مو وقت من بدري، يمكن كيلو وين نص كيلو من 3 مره بيظهر من 3 حد. نعم. مبارك، الخطه اللي انتم راسمينها كذلك العيده عنده خطه، بعض المشاركين، جميع المشاركين كل واحد عنده هدف وعنده خطه مرسومه قبل الشوط، متى بتحرك الدلول الفلانيه، متى تصدر عليها الاوامر. يعني الخطط تبدا من انطلاقه ستارت ولا من بعد ما نقطع كيلوين 3؟ توقعات؟ والله توقعات من ينطلق من نيو ستارت ويستوي في شغل، لكن الهواء عكس الهجن. نعم. وهو قوي بعد. نعم ما يحتاج. نعم. توقعاتك بيصير فيه استنزاف في الشوط؟ ما يحتاج. في اسماء انتم مركزين عليهم مخططين تستنزفونها؟ والله ما يحتاج، كل مضمر. كل مضمر ناوي يستنزف. نعم. الترشيح قالوا لي الشباب على 3 اسماء، عندكم عوافي ومضه، وعند العيده كلاسه يا سالم عدل. والله نعم، اللي عوافي صاحبة الرمز على خط المملحة. نعم. مهرجان لطاف، مهرجان الوالد، واللي هي نوبة صفة مركز 3 عليهم ومضة، واللي هي صاحبة الرمز. مسار الشوط الليله والله مطرق مني بيستوي حلقة وراق. نعم. ومن 3 عاد اللي كاتب الله رب العالمين حدنا بيصير عليه حلال. 3 كيلومتر تحدد معالم انتزاع الشلفة الليله. من 3 بيدفون عاد دف. من 3 من البدايه. غيرها ماشي عاد، يعني يتمن ماشي علينا اخر. وين راح يحسم الشوط هذا يا مبارك؟ والله شوف اقول لك، يمكن من 500 عاد بيحسم بينباش. تبين معالمه للفايز؟ من 500 800 بيحسم شوط القعدان يا مبارك. والله كله من 500 600 كيلو ينبان الشوط. مبارك بن سعيد العسكري، بيض الله وجهك على الاجراء هذه المقابله، هو اعطانا من وقتك، نتمنى لك التوفيق وفالك الناموس. ولكن ديار صاحبه 3 رموز في العام الماضي، اليوم انتم زجتوها في الشوط الرئيسي، هل مستواها متحسن او تخففون الضغط على الهجن اللي بتروح في المقدمه؟ والله نعم متحسن ان شاء الله. هي طبيعتها تدفع. نعم.
نعم. الطريق قدام قدمت الشوط. ولا يعني تشاركون بها كورقه ضغط على المشاركين؟ لا والله ناقة متعدلة، أول كان عليها خطفنا عليها أمراض وعكس صحية. الحمد لله شوي توها متحسنة. تتوقع يكون لها نصيب الليله ولا تبغى تاهل للتحدي؟ والله إن شاء الله إن شاء الله بإذن الله. بيض الله وجهك مبارك، شكرا وموفق ان شاء الله يا مبارك بن سعيد العسكري. اذا هذا حديث مبارك بن سعيد العسكري يا سالم، زميلي سالم اللي تحدث عن ان البدايه يقول من الطرق من البدايه راح يبدون بخططهم واجراءات المضمرين. نتمنى ان شاء الله التوفيق للجميع. اللهم محمد. سهيل الحبسي يقول يتوقع التوقيت 12:20. انا اقول صعب في ظل هذه الاجواء، ولكن لو ما في هواء الليله وكل شيء وارد، لكن الهواء ممكن يكون يلقي بظلاله سالم ويؤثر على التوقيت الزمني وعلى الهجن ايضا. نعم، شكرا محمد، الله يعطيك العافيه. وشكرا ايضا لضيفك الكريم وفالهم التوفيق باذن الله من خلال المشاركه. صعب انه يكون 12 و20. سهيل ما قال لك 12 و20. انت كم قلت؟ طيب اقول في ظل اذا استمر الهواء على ما هو عليه 12 و30 وفوق. 30 سندوانه اتوقع نفسي 30 40. سندوانه قال لي تحت الهواء 40 و45. شلون الحين صار الهواء قوي يعني 40 وفوق ال 40. ما اتوقع 30 صعبه. لا ما هي بصعبه. ما هي بصعبه وال20 صعبه. ال20 صعبه. ال20 صعبه. اذا 30 صعبه لكن ال20 ما هي بصعبه. ولا العكس؟ العكس. ال20 صعبه. ال20 صعبه وال30 ما هي بصعبه. فالهم التوفيق باذن الله. وخلونا ننتقل الان الى قائمه باسماء الهجن المشاركه في شوط الخنجر الفضي، الشوط المفتوح لسن الثنايا القعدان. إذا مشاهدينا الكرام 19 اسم في هذه القائمة. الأبرز في الترشيحات وبالإجماع العابر للشعار السيلاوي صاحب رمز الكويت، وكذلك الثاني على الرمز في مهرجان سيدي سمو الأمير الوالد. نعم، إذن هو الأبرز فيما يخص الترشيحات. أبرز الأسماء في هذه القائمة سهيل. العابر مثل ما أسلفت في الحديث في رصيده رمز ووصيف الرمز مرتين. لهب ايضا المملوك اللجنه السيليه كان على ثرعاء العابر في مهرجان سمو الامير الوالد ثالث. عز المملوك العبد الله بن حمد العطيه ثالث على رمز المؤسس. معالج ابراهيم بن زيد البحيح المري في رصيد سياره. هذه عوافي يا مرحبا بعوافي اللي انت مرشحها. مرحبا. شعار المسند. الله يوفقه ان شاء الله، يوفق راعيها على كل خير. يوفق الجميع يا رب. موادع منصور بن غانم منصور الخيارين. هذا 12 ومضه. نعم هذه ومضه وعوافي. ظاهر غانم وصالح بيقلبونكم اليوم. الله يوفقهم. الحلال كلهم طيبات وكان قريبات من بعضهم بعض، مستواهم متقارب في مهرجان سمو الامير الوالد والبكاء. لازم التوفيق باذن الله. طيب العابر قلنا هو الابرز. نعم، موادع منصور بن غانم منصور الخيارين هذا مشترى جديد. صايد الرموز. نعم، على ما اظن انه مشترى من سالم بن عامر المدهوشي، وصيف سامحون في رمز العمانيات مهرجان سمو رقم خطير. نعم يترشح. فهذه الابرز الاسماء. ومجازف شعار السناري. الله يوفقه ان شاء الله سيف بن علي بن عبيد السناري، نتمنى له التوفيق هو اخوانه سيف محمد زايد الخيارين حاضر بن الزاع، خلفا للرمح اللي حصل على رمز مهرجان سمو الامير الوالد، تعرض لوعكه صحيه ما اضطره انه ما يشارك في هذا الشوط، بدال الرمح نزاع، نتمنى له التوفيق. اليماني ومعكر وليف وهباش، وليف المحسن الجربوعي في رصيد سياره، هباش في رصيد سياره. الاسماء هذه اغلبها سبق والترشح. طيب اليماني ومعكر بحكم انجازه الاخير وصيف، ودائما اذا ما اخذ الرمز كان وصيفه، فهو يعني يصنف. شعار المسند. شعار ناصر المسند حاضر باثنين، معكر واليماني ومعكر. على ما اظن مشتريات اذا دل كلهم المسند معكر واليماني. نعم. طيب شعار هجن السيليه مستهدف بشكل واضح وصريح لهذا الرمز. صائد الرموز ايضا يدخل بموادع وكذلك جميل. عند نفس الشعار؟ نعم. طيب وعندك ايضا شعار سيف محمد بن زايد مطوع الخيارين، ايضا يتواجد بنزاع. هذا العابر المرشح. الشوط صعب. مرشح بالاجماع، رقم 3 هو المرشح بالاجماع. العابر صاحب رمز الكويت، ووصيف رمز المؤسس، ووصيف رمز مهرجان سمو الامير الوالد،
وقعود ما يترشح عليه قعود، لكن صاحب الرمز كان عند مع الخيارين في مهرجان سمو الأمير الوالد، واليوم داخل بنزاع. هل نزاع بيكون مستوى رمح اللي شفناه مستواه في مهرجان سمو الأمير الوالد، لكن السيلية عندها النوعية والكمية. القعدان اللي عند السيلية في الشوط ذا 4 أسماء استهداف واضح. ما يعني احنا شفناها في رمز الكويت، جاء الثلاث المركز الأولى كانت مع هجن السيلية. نعم. في سن الثنايا قعدان، فالسيلية عندها قعدان ثنايا من أقوى الثنايا اللي موجودة في هجن أبناء القبائل. نزاعش عنده صاحب رمز العام الماضي. صاحب رمز العام الماضي. هجام عند بن عنزان شعار خطير. هجام ما يستهان به، وبن عنزان بعد عنده من المطاير اللي دائما تنافس في الرموز. شفناه حل وصيف في رمز العمانيات في سن الجذاع قعدان. فالة التوفيق أيضا البريص يتواجد شعار وعندك عز مع عبد الله بن حمد السناري. بن حمد بن علي بن حمد العطية. السناري بعد عنده قعود لهم جازف مجازف. وحلاله هركض في المهرجان. أتوقع يكون اتوقع له مشاركة خطيرة. قبلت حلاله زينه، ونتمنى له التوفيق ان شاء مجازف الله. ورعيه مجازف في شوط الرمز، الله يوفقه نعم. ان شاء الله. الله يوفقه يا رب. وحصيل بن قريع بعد موجود. قريع بن مقارح وبن الجربوعي حفيظ أيضا عند الحنيش، موجود. البريص موجود. ابراهيم بن زيد بعد عنده معالج. لا ننسى بعد اليوم بعد متنومس. فالة التوفيق. وبن حفيظ أيضا سالم بن حفيظ الحنيش. وبن ستان مع وبن رعد. ستان كلهم صراحه اللي حاضرين. وليف بن محسن بن جابر. وليف في رصد السياره. وليف الأول على القائمة. محسن بن جابر بن محسن جربوع المري. مهرجان سمو الأمير الوالد. هباش بعد عند علي بن حمد بن مقارح في رصد السيارة. سيارة أيضا. فالقعدان كلها عندك خطيرة. عندك عز ثالث على الرمز في المؤسس ما شاء الله. عندك معالج بعد ماخذ سيارة في مهرجان سمو الأمير الوالد. فالقعدان كلها اللي ماخذ سيارة قريب، واللي ثاني معالج إبراهيم بن زيد آل بحيح المري. نعم. فالهم التوفيق بإذن الله من خلال هذه المشاركة. ولكن اللي أبرز مثل ما ذكرنا مشاهدينا ومستمعينا الكرام هو العابر الترشيحات عليه بالإجماع. ننتقل إلى أشواط العمانيات الشلفة الفضية لسن الثنايا البكار، وقائمة بأسماء الهجن المشاركة في مسار هذا الشوط. إذا مشاهدينا الكرام 15 اسم في هذه القائمة أتت لانتزاع الشلفة الفضية. المونديال هي تقريبا الأبرز في الترشيحات، وصيفة الرمز في مهرجان سيدي سمو الأمير الوالد. ودرة أيضا اللي رشحها سالم السندوانة فقط. هجن السيلية الثالث على الرمز في أيضا مهرجان سيدي سمو الأمير الوالد. ولكن الأبرز في الترشيحات المونديال. مرموقة لسيف بن محمد بن زايد المطوع الخيارين، هذا الشعار الخطير اللي شارك في جميع أشواط الرموز. يرشحها صالح الدعبة لانتزاع الشلفة الفضية، واتوقع أنها مثل ما ذكر سالم السندوانة مشرية جديدة اللي هي مرموقة. هاي اللي عرفنا أنها مرموقة، انتقلت ملكيتها جديدة للخيارين اللي هي مرموقة. نعم. طيب إذن المونديال درة وكذلك مرموقة. سهيل 15 اسم في هذه القائمة. صحيح. الأسماء المونديال وصيفة الرمز مرتين، في مهرجان المؤسس في مهرجان سمو الأمير الوالد. ما شاء الله. بعد مهرجان المؤسس بعد ما حلت وصيفة اشتراها اللورد عبد الله العطية وضمها لإشعار عبد الله العيدة. عبد الله العيدة، وانضمت لهذا الشعار ونافست في مهرجان سمو الأمير الوالد وحلت وصيفة. فبكرة الترشح وهي تصنف في التوب 1 في هذا الشوط. طيب درة وصف ثالث على الرمز، كانت بشعار بن مقارح. بن مقارح اشتراها أيضا، انتقلت ملكيتها في وقت قريب إلى إشعار هجن السيلية. هذا دليل على مشترى المستمر مع إشعار هجن السيلية. والوال مع ناصر بن عبد الله المسند أيضا مشترى جديد. بكرة ظنت وصيفة سيارة في مهرجان سمو الأمير الوالد. نعم. الجموح صاحبة سيارة. الجموح سيارة في الشوط الخامس في مهرجان سيدي سمو الأمير الوالد. شوط العمانيات الأول. نعم فعلا. الكبسولة مملوك لأحمد بن غانم بن سلطان الهديف الكواري. هذه البكرة كانت ملك لسعيد بن السهران العمري، انتقلت ملكيتها لسعادة محمد بكر الدين المنخس. اشتراها أحمد بن غانم الهديفي اللي هي
في اللي هي الكبسولة. الكبسولة خذت رمز معنا في ختام اتحاد العمال لسباقات الهجن في سلطنة أبو ناصر عمان. عنده أسماء عجيبة. نعم، فاشتراها توها انتقلت ملكيتها لشعار أبو ناصر أحمد بن غانم من سلطان الديفي. غند التوفيق أبو ناصر. شعار العطية صاحبة رمز المؤسس، إلا أنها على ما أظن أنها ما بتشارك في هذا الشوط بحكم تعرضها لوعكة صحية. نعم. هملول الحمد بن محمد بن سالم الوهيبي بكرة سابقة عندنا عدة اشتراكات لها. شعار الوهيبي شعار خطير والله. هو يعتبر الممثل الوحيد لنا في السلطنة. سيف بن محمد زايد الخيرين دائما ما يستهدف اشواط العمانيات ويحب هذه سلاسل العمانيات، فمرموقه من مشاري الإيداد. نعم. نتمنى التوفيق للجميع. اللهم امين. اذا 3 اسماء لشعار السيلاوي، هناك استهداف واضح وصريح للرمز، وايضا 3 اسماء لشعار المسند او اسمين المسند، 3 اسماء، والوال سنايد وكذلك طاعه، وفالهم التوفيق باذن الله من خلال هذه المشاركه. ننتقل الى قائمه باسماء الهجن المشاركه في شوط العمانيات الثنايا القعدان والخنجر الفضي. ، 15 اسم في هذه القائمة حضرت لانتزاع الخنجر الفضي. 3 ترشيحات في ظل وجود 15 اسم. مياس يرشح السندوانة لانتزاع الخنجر الفضي في شوط العمانيات الثنايا القعدان. سمحون هو الأبرز في هذه القائمة لانتزاع الرمز. فهد، سهيل، راشد، مبارك، 4 ترشيحات على سمحون. راجس أيضا غانم وكذلك صالح الدعبة يرشحون راجس لشعار المسند لاقتناص الخنجر الفضي، وفالهم التوفيق بإذن الله من خلال ترشيحاتهم وتوقعاتهم. سالم السندوانة 15. سمحون وش إنجازاته؟ سمحون صاحب رمز مهرجان سمو الأمير الوالد، وعندك لا خلينا نوقف على سمحون. طبيعة ركضه يقوم في المقدمة، يعني في المراكز المقدمة، والله يبارك فيه يبعد على الحلال في الأمتار الأخيرة. طيب هذا فيما يخص سمحون. مياس لا يأتي من المراكز المتأخرة، وفي الكيلوين الأخيرة تشوفه مع المراكز المتقدمة. طيب طبيعة ركضه؟ ركض مياس يلحق إنجازاته عفوا. إنجازاته صاحب سيارة في مهرجان سمو الأمير الوالد في الفترة الصباحية، كان توقيتها 12:52. 12:52 توقيت مميز. نعم. 12:52. طيب راجس طال عمرك منتقل ملكيته مشترى جديد. نعم. عند المسند عنده مخرب وراجس. راجس مشترى جديد، مخرب ايضا، ومخرب خامس على الرمز. مخرب خامس على الرمز في مهرجان سمو. خامس ولا خامس؟ نفس الكلمة قبل شوي. نفس الخطأ اللي قبل شوي. خامس. طيب خامس على الرمز. وعندك دخان صاحب رمز المؤسس عبد الله بن زايد منصور خيرين. دخان لا يستهان فيه. رمز المؤسس. نعم. وعندك طال عمرك لزام للمريخي 3 على الرمز. لزام. نعم. 3 على الرمز. والمريخي شعاره خطير وشفناه يقتنص الرموز. ومداوي طال عمرك صاحب رمز ووصيف رمز. مداوي الخليفة بن حمد العطية. الخليفة بن حمد العطية. وفي مشاركة من السلطنة هنا مع سليمان بن سالم بن حاكم المالكي، مع هملول. وعندك اعتقد شاهين محمد بن عبد الله الهاشمي، لا اللي هو هملول مع المالكي، محمد بن عبد الله بن احمد المصطفوي الهاشمي. وعندك بعد لا نستهين به شاهين حق عجيان بن صالح بن بريك بن عجيان المجدور، صاحب سياره بعد في مهرجان سمو الامير الوالد. تقول لي يا سهيل؟ لا هو يمكن عبالة النعمان الريال. ايه عندك اللي هو شاهين المشاركة الوحيدة من السلطنة مع هملول، مع المالكي، مع سليمان بن سالم بن حاكم المالكي. نعم. شاهين عجيان بعد في رصيد سيارة. شاهين نعم عجيان في رصيد سيارة. في عندك كل الاسماء كلها في رصيدها. اللي في رصيد سيارة، اللي في رصيد سيارتين. هذا رقم 14 انا ما عرفت اقرا اسمه. عبكلي مداوي 14. لا اللي رقم 14 رقم 9 في القائمة. عبكلي سعيد بن عبد الهادي بن علي بن عبد الهادي الشهواني. وش الاسم يا ابو عبد الهادي؟ اسم عجيب الحقيقة. عبكلي هذا بنبحث عن معناه على طول. والله شكله يبغى يعبك الشوط. فعلا التوفيق باذن الله. الله يوفقكم. الله يوفق الجميع. مخرب، عبكلي،
أسماء يمكن تكون جديدة الحقيقة في القائمة، ولكن اللي لاحظنا من خلال هذه القائمة في مشتريات، ناس شارية وداخلة بأسماء جديدة، استهداف للرموز وللنواميس من خلال هذه المشاركة. وين راح تمام ملامح هذا الشوط؟ اتوقع هنا الشغل اختلف. هنا بتبين لك في تقريبا في الكيلو ونص، بين الكيلو ونص الكيلو الاخير، في ظل وجود هذه الأسماء، لان سمحوا لكم في المقدمه ومياس الحق من وراء. نعم، فارم التوفيق باذن الله من خلال هذه المشاركه. مشاهدينا ومستمعينا الكرام، الجو اليوم هواء، فقد تكون توقيتات عاديه من ناحيه المشاركه. الهواء راح يستنزف المطايا من ناحيه الطاقه وكذلك الاحتياطي والمخزون العالي. دعونا الان ننتقل الى ارضيه الميدان لنتابع هذه الانطلاقه في مساء الرموز. بسم الله الرحمن الرحيم. أيها الحفل الكريم، أيها الأخوة المتابعون الأعزاء أينما كنتم، سلام من الله عليكم ورحمته تعالى وبركاته. أهلا بكم مشاهدينا ومتابعينا الكرام في منافسات هذا المهرجان الكبير، حيث التواصل مع 7 أيام المهرجان السنوي الكبير لسباقات الهجن العربية الأصيلة على شرف سيف سيدي حضرة صاحب السمو الشيخ تميم بن حمد بن خليفة الثاني أمير البلاد المفدى، يحفظه الله ويرعاه. نعم، إنه 8 أيام هذا المهرجان في تحديات سيشهدها ميدان الشحانية، مع انطلاقتنا مع هذا اليوم الكبير بحضور قوي لشعارات أبناء الوطن وضيوفنا الأعزاء الذين نرحب بهم أجمل وأطيب ترحيب. الشوط الأول هو الشوط الرئيسي، شوط الثنايا البكار المفتوح، ومنافسة على الشلفة الفضية إلى جانب ذاك الرمز جائزة نقدية قيمة عبارة عن 500,000 ريال قطري للفائز بالمركز الأول. كل الأمنيات بالتوفيق لكل الأسماء 18 الحاضرة، والتي ستمثل شعارات مختلفة ستبحث في آفاق هذا الميدان، ستبحث في كل متر من أمتارنا لهذا الشوط، حيث مسافتنا المقررة الرسمية 8 كيلومترات، 8,000 متر. في كل متر من هذه الأمتار سيتم التنقيب عن ذلك الرمز، وسوف تمتد جسور التواصل مع منصات التتويج حتى يكون الحلم حقيقة في هذا اليوم الموعود المشهود.
إذا مشاهدينا ومتابعينا الكرام أينما كنتم، أهلا بكم من جديد، حيث التواصل عبر الهواء مباشرة يأتيكم من قناة الريان الفضائية وقناة الكأس الرياضية، حيث يبدأ العد التنازلي لانطلاقة شوطنا الأول، شوط الثنايا البكار المفتوح. هكذا حفلنا الكريم، بسم الله وعلى بركة الله تعطى إشارة البداية لانطلاقة هذا الشوط الاستثنائي، الشوط الأول، الشوط الرئيسي، شوط الشلفة الفضية إلى جانب ذاك الرمز الكبير، جائزة نقدية ضخمة عبارة عن $500,000 ريال قطري للفائز بالمركز الأول. هذا هو الشوط الأول، شوطنا المفتوح بمشاركة 18 اسما تمثل ألوان شعارات ملاكها الطامحين الراغبين لمعانقة اللقب. يا سلام، بدأت الإثارة في هذا الشوط المنتظر، في هذا الشوط المشهود الموعود، شوط فيه حماس يتقد ورغبة لا تهدأ، حيث ستلعب الأدوار المختلفة بين هجوم ودفاع، بين تقديم وتأخير. هذه إذن مقدمة الشوط بمشاركة شعار علي بن حمد بن مقارح مع اختصاص هجن السيلية، تقدم 4 أسماء: مبارك بن راشد الجربوعي يدفع بالفدى، بن حباب رعادة، بن جهويل مع حربة، ناصر المسند يدفع ب5 أسماء، صالح بن حمد القمرة يتقدم مع صدى مسيرة عبد الهادي البريدي. هنا حضور بن حنزاب، غالية الخيارين، نوف العطية. يا سلام، يا هي اسماء ويا هي شعارات. أبدأ مع المقدمة لأجد غالية، هذا الاسم الغالي لدى عزبة الخيارين. غالية إذن تنطلق في المهرجان الغالي لتتقدم وتحتل المركز الأول بقيادة سيف بن محمد بن زايد الخيارين. الدور على المركز الثاني لأجد هنا العقبة تحتل المركز الثاني بشعار ناصر بن عبد الله بن أحمد بن عبد الله المسند. تسلل يأتي من الوطن، الوطن الآن تستوطن المركز الثاني، تبحث عن استيطان الصدارة، وبالفعل الصدارة إذن مستوطنة لشعار السيلية، لشعار عبد الله بن سعيد العيدة الذي انطلق مع الوطن ليستوطن مقدمة هذا الشوط. المركز الثاني بيان، بينما أتابع المركز الثالث أرى شعار الجريان، الشعار الكبير، الشعار الذي قدم لنا جرعة هناك في شوط الجذاع. هذه إذا نوف خليفة بن حمد بن خليفة العطية، تتقدم نوف إلى مركز الوصافة، يقودها في عملية التضمير سعيد بن بطي الزعبي. أما المركز الرابع أتابع هنا العقبة لناصر بن عبد الله المسند. خامسا أجد التسلل من ديار أحد الأسماء الكبيرة، هذه ديار الآن في ديار المركز الخامس، يدفع بها ناصر بن عبد الله بن أحمد المسند وفق تعليمات وتوجيهات البروفيسور محمود بن محمد بن سالم الوهيبي. هذه النتيجة للمراكز الخمسة الأولى المتقدمة في الشوط الرئيسي، شوط الشلفة الفضية، شوط فيه مشاهدينا الكرام يكون التكتيك، يكون التكنيك هنا من شعار العيدة الذي يتقدم بين وجل وطموح. يتقدم شعار اللورد عبد الله بن سعيد العيدة إلى المركز الأول، ما شاء الله. إذن الصدارة هناك والانطلاق مع الوطن للسيد
عبد الله بن سعيد العيدة، شعاره هجن السيلية. يتقدم الجموع يفرض سيطرته على المقدمة، بينما نوف شعار الجريان يدفع باسم وحيد فقط، هذه نوف. وربما يكون الخوف ويكون الوجل وتكون الأمور لمصلحة هذا الشعار، كما قدم جرعة عندما شاركت بمفردها في مواجهة الجذاع. هنا نوف تدفع أيضا بها عزبة الجريان لتكون بمفردها أمام أمواج متلاطمة من الطموحات ومن الآمال. خليفة بن حمد بن خليفة العطية يحضر مع نوف سعيد بن بطي الزعبي مضمرا لها المركز الثالث. يصل شعار بن جبران في أول إذاعة، في أول نداء للفدا التي تتسلل وتتقدم بدورها إلى المركز الثالث. مبارك بن محمد بن راشد الجربوعي المري يدفع بالفدا في المركز الثالث. أما المركز الرابع هنا صدى أسمع صداها، هنا في أنحاء الميدان يتردد اسم صدى وصداها في المركز الرابع. شوط له أصداؤه، شوط له الأضواء المسلطة. هذه صدى للسندباد صالح بن حمد القمرة، الشعار الكبير، الشعار الذي توج بالسيوف، توج بالكؤوس، يطمح إلى تحقيق الشلفة الفضية. هذه إذن صدى لصالح بن حمد القمرة في المركز الرابع. أما المركز الخامس تتقدم هنا رعادة في المركز الخامس بشعار بن حباب محمد بن مبارك بن راشد بن حباب الهاجري. يحذوه الأمل، ينطلق مع رعادة التي ترعد هنا في المركز الخامس. رعد وبرق، أمواج متلاطمة. يا سلام، حصل دخول، حصل تغيير، تسلل من جمرة هيلان التي أوقدت المركز الخامس. تأتي جمرة مشتعلة، جمرة متقدة، جمرة أصيلة، جمرة في المركز الخامس للأنيق ناصر بن عبد الله بن أحمد بن عبد الله المسند. تقوم بدور تكتيكي، تمارس الآن دور الضغط على المقدمة، ضغط على نوف، ضغط على الفدا، ضغط على الوطن، وضغط كذلك على صدى. يا سلام، حصل تغيير، إذن تغيير يطرأ على المقدمة. خبر عاجل، خبر حصري، الصدارة هنا مع شعار الجربوعي. تغيرت الأمور على حساب الوطن لتكون السيطرة هنا والمقدمة باسم الفدا التي انطلقت مستسبعة في المركز الأول. هذه الفدا إذن تتربع على عرش الصدارة وسط ضغط من الوطن التي تريد أن تستعيد حقها الذي سلب منها بصدارة الفدا. الوطن في المركز الثاني هجن السيلية، المركز الثالث صدى القمرة، المركز الرابع جمرة المسند، وخامسا نوف الجريان. هذه النتيجة، حفلنا الكريم، وما زالت الأمور تسير لمصلحة شعار بن جبران، وما زالت الأمور يكتنفها ويلفها الغموض. الشوط الأول شوط الشلفة الفضية، الشوط المفتوح يسير لمصلحة من هذه الشعارات. أسماء 5 أذعناها، وهناك أيضا أسماء أخرى 13 اسما لم يحن موعد دخولها حتى الآن. الصدارة إذن مع الفدا حتى الآن. مبارك بن محمد بن راشد الجربوعي يقود المسيرة، بيده زمام الأمور، يتحكم هنا بالمسار والمسيرة. المركز الثاني صدى تنطلق في المركز الثاني بطموحات القمرة. صالح بن حمد القمرة يدفع بصدى في مركز الوصافة. الوطن في المركز الثالث لهجن السيلية التابعة للورد عبد الله بن سعيد العيدة. جمرة المسند في المركز الرابع ناصر بن عبد الله. ناصر بن عبد الله بن أحمد المسند يدفع بجمرة في المركز الرابع. أما المركز الخامس تتقدم إليه نوف خليفة بن حمد بن خليفة العطية بتعليمات وتوجيهات سعيد بن بطي الزعبي. هذه النتيجة، حفلنا الكريم، بدأت الأسماء تقترب. الله الله،
وصلت عوافي الآن، اسم مرشح، اسم خطير. هنا مشاهدينا ومتابعينا الكرام تتواصل الأخبار العاجلة. وصلت عوافي وتسللت إلى المركز الخامس ومنه إلى المركز الرابع، ولكن الصدارة ما زالت مع الفدى، ما زالت مع بن جبران الجربوعي في المركز الأول. المركز الثاني صدى صالح بن حمد القمرة. عوافي تصل إلى المركز الثالث بانطلاقة الأنيق بتعليمات البروفيسور محمود بن محمد بن سالم الوهيبي. الله الله الله، صدى تتجاوز وتمر صدى إلى المركز الأول. عوافي تمر إلى المركز الثاني لتكون مواجهة بين السندباد بين الأنيق صالح بن حمد القمرة يقترب من الشلفة، المسند كذلك بن جبران أيضا. المنافسة هنا بين الشعارات العملاقة، الشلفة الفضية، شلفة الثنايا البكار المفتوح. صدى صالح بن حمد القمرة حتى الآن مع الصدارة والمركز الأول. عوافي في المركز الثاني، ناصر بن عبد الله بن أحمد بن عبد الله المسند. المركز الثالث الفهد بن جبران حتى الآن مع ضبط النفس في المركز الثالث، يتابع مشهد الصدارة، يتابع منافسة ثنائية بين الأنيق وبين السندباد. السيلية تدفع الآن بكلاسة لتنضم إلى الأسماء القوية. كلاسة في المركز الرابع، صدرت التعليمات الكيلو الأخير. هذه صدى التي تبنت واعتمدت استراتيجية الأداء المتراكم. تنطلق الآن إلى المركز الأول، تنطلق إلى الشلفة. السندباد صالح بن حمد القمرة يقترب من الرمز. كلاس الآن تندفع في المركز الثاني. انطلق السندباد وحضر اللورد. الله، الشلفة الفضية حتى الآن يقترب إليها صالح بن حمد القمرة في المركز الأول. كلاسة تقترب أيضا من المركز الأول، كلاسة اللورد عبد الله بن سعيد العيدة. المواجهة هنا ما بين القمرة ما بين العيدة. صدى الشلفة، كلاسة الشلفة لمن من هذين الاسمين؟ كلاسة إذا في المركز الثاني، صدى على المركز الأول. صالح بن حمد القمرة، يا سلام الشلفة لمن؟ هل للقمرة نقول السلام والتهنئة أم لكلاسة عبد الله بن سعيد العيدة؟ صدى كلاسة صدى القمرة. صالح بن حمد القمرة ينتزع الشلفة الفضية في أقوى المواجهات. الشلفة الفضية للسندباد، صالح بن حمد القمرة وصدى تنتزع الشلفة. المركز الثاني جاءت فيه كلاسة لعبد الله بن سعيد العيد. المركز الثالث الحويلة أيضا لهجن السيلية لعبد الله العيد. المركز الثالث أو الرابع عفوا جاءت فيه جمرة لناصر بن عبد الله المسند. المركز الخامس كان من نصيب ومضى لناصر بن عبد الله المسند. مشاهدينا الكرام، متابعينا الأعزاء أينما كنتم، هكذا عشنا لحظات الإثارة حيث انتزعت صدى الشلفة الفضية في شوط الثنايا البكار المفتوح. تهانينا لداعم هذا الشعار صالح بن حمد القمرة ولأنجاله الكرام حمد بن صالح القمرة ومحمد بن صالح القمرة وسعود بن صالح القمرة وعبد العزيز بن صالح القمرة على هذا الانتصار الذي تسجل في هذا الشوط الملتهب، في هذا الشوط المفتوح. الشلفة الفضية إذن لصدى. تهانينا والناموس لصالح بن حمد القمرة على هذا الفوز. والتوقيت الزمني 12 دقيقة 25 ثانية بالوفاء والتمام. تهانينا والناموس للسيد صالح بن حمد القمرة على حصول صدى
على الشلفة الفضية. المركز الثاني كان من نصيب كلاسة وتوقيتها 12 دقيقة 26 ثانية، جزئين من الثانية. تهانينا والناموس لهجن السيلية. أيضا المركز الثالث كان من نصيب الحويلة وتوقيتها 12 دقيقة 32 ثانية، 8 أجزاء من الثانية. تهانينا والناموس لهجن السيلية. كما لا يفوتني أن أزف التهنئة لمضمر صدى محمد بن حمد الوهيبي من قادها إلى انتزاع الشلفة الفضية، ومرة أخرى إنجاز يتسجل لشعار القمرة بشوط المفتوح. الشوط الثاني لمن سيكون الانتصار؟ هذا ما سنتعرف عليه بصوت الزميل محمد بن بريك المري. شكرا للزميل والأستاذ سعد. بسم الله الرحمن الرحيم. مشاهدينا الأعزاء والحفل الكريم، تستمر أشواط الإثارة هنا على أرضية ميدان الشحانية لسباقات الهجن العربية الأصيلة في 8 أيام هذا المهرجان السنوي لسباقات الهجن العربية الأصيلة على شرف سيف حضرة صاحب السمو أمير البلاد المفدى. ينطلق في هذه الأثناء شوط الخنجر الفضي للثنايا القعدان، الشوط المفتوح. بسم الله وعلى بركة الله. يشارك في هذا الشوط 19 اسما حاضرا بارزا متواجدا. أعد العدة ملاك الهجن ومضمرينها للختام ومنافسات الختام. تمنياتنا للجميع بالتوفيق والناموس، ونهني الفائزين ونتجه مشاهدينا الأعزاء لنتعرف على الخمسة المراكز المسموح لها بالنداء والإذاعة في أقوى أشواط القعدان في هذا المهرجان لسن الثنايا. شوط مفتوح لأبناء القبائل والخنجر الفضي بانتظار الفائز بالمركز الأول، إضافة إلى جائزة نقدية قيمة بالانتظار. مقدمة الشوط حصيل على المركز الأول، حصيل على صدارة الشوط لمحمد بن حمد بن قريع، يسيطر حصيل على المركز الأول على صدارة القعدان. يليه على المركز الثاني مشيرب يتقدم لهجن السيلية على المركز الثاني، وينفرد في هذه اللحظات بهذا المركز المتقدم. دور المركز الثالث معالج يتقدم على المركز الثالث لإبراهيم بن زيد بن راشد آل بحيح. حصل دخول وانطلاق على المركز الثالث. يصل اليماني، يتقدم اليماني لينتزع المركز الثالث. تعود ملكية اليماني لناصر بن عبد الله بن أحمد المسند. التضمير مع البروفيسور محمود بن محمد بن سالم الوهيبي. يتابع اليماني في هذه المعركة في شوط الخنجر الفضي للثنايا القعدان. شوط مفتوح. ننتقل إلى المركز الرابع ويتقدم معالج ليعالج الموقف بهذا التقدم واستلام وتسليم من خلال المركز الثالث والرابع. وتعود ملكية معالج لإبراهيم بن زيد بن راشد آل بحيح مع المركز الرابع ويتقدم إلى الثالث. بينما المركز الرابع عاد مرة أخرى اليماني لناصر بن عبد الله المسند. تغيير على هذين المركزين. بينما المركز الخامس الانطلاق من نزاع لسيف بن محمد بن زايد الخيارين على المركز الخامس. نزاع يبغي ينتزع الخنجر الفضي الليلة. أقوى أشواط القعدان، ونهنئ مالك من انتزع الشلفة الفضية في الشوط المفتوح. صدى وصالح بن حمد القمرة سندباد قطر. تهانينا أيضا للمضمر من قاد صدى لمحمداني على هذا الإنجاز التاريخي في هذا المساء. الله يا القعدان، بنوك الإنتاج فحول المستقبل لمن هذا الخنجر الفضي. يا مضمرين، يا مسايرين، يا متابعين، يا ملاك الطامعين والحالمين باختطاف الخنجر الفضي. حق مشروع للجميع. أنت تريد وأنا أريد، والله سبحانه وتعالى يفعل ويشاء ما يريد. مهرجان ختامي، ليلة تاريخية، مهرجان مشهود
بث على الهواء مباشرة. الله، حصيل ما زال يرقص على المقدمة، على صدارة الشوط لمحمد بن حمد بن قريع. يا بن قريع حافظ على تقدم حصيل، حافظ على هذا المركز المستهدف. هو الآن يرقص بالخنجر حصيل مسيطرا يا بن قريع على الخنجر الفضي. الشوط المفتوح، الشوط المفتوح، الشوط المفتوح. حصيل على المركز الأول، 5 كيلومترات تفصل حصيل عن انتزاع الخنجر الفضي الليلة. أقوى القعدان، أبرز القعدان، أبرز الملاك، أبرز المضمرين. حصيل يسيطر على هذه الموقعة، على هذه الصدارة، بينما نزاع يتقدم، نزاع يتسلل. سيف بن محمد بن زايد الخيارين مع المركز الثاني، ولكن الله يا محمد يا بن شافي يا القحطاني ركز، فالتركيز مطلوب. بينما المركز الثالث هجن السيلية، مشيرب يتقدم على المركز الثالث، وأيضا يتحرك مشيرب لهجن السيلية. المركز الرابع الانطلاق من معالج إبراهيم بن زيد بن راشد آل بحيح، وعلى المركز الخامس الانطلاق فيه اليماني. هل الخور قادمين مع اليماني ناصر بن عبد الله بن احمد المسند. يلا يا المسند، يلا يا المسند، يا ناصر يا الانيق على المركز الخامس مع اليماني. العودة الى مقدمة الشوط. وين حصيل؟ وين؟ يقترب من منتصف المسافة. حصيل بن قريع، حصيل الموسم وقطاف ثمار هذا الموسم مع حصيل محمد بن حمد بن قريع. يسيطر على الشوط المفتوح سيطرة تامة، ويهيمن الهيمنة التامة على هذا الموقع المستهدف، على هذا المركز المستهدف من كل المضمرين والمتابعين لهذه القعدان. الله يا حصيل، قام راس ويواصل التألق ويواصل الانطلاق. حصيل والعصا في الابطان، والآن مثبت تثبيت على ظهر حصيل. ما شاء الله على هذه الانطلاقة من حصيل منذ البداية وحتى هذه اللحظات. يختبر ويمتحن في أقوى الأشواط، في أقوى امتحان. هل يصمد حصيل؟ هذا ما يتمناه محمد بن حمد بن قريع الليلة. يتمنى أن يختطف الخنجر الفضي وأن يعبر به إلى عزبته الليلة، إلى عزبة بن قريع مع المركز الأول. الله، ينضمر الزبارة، ينضمر الزبارة. حكم أعصابك يا فران بن محمد بن قريع، أحد أشرس المضمرين، أحد أبرز المضمرين. يتابع في التضمير وفي التسيير. نار على علم مضمري هجن إنتاج أم الزبار. فران بن محمد بن قريع يقف خلف تضمير حصيل ويقدم حصيل في هذا الشوط الحساس، في هذا الشوط الملتهب. الله يا حصيل، الله يا حصيل. محمد بن حمد بن قريع مع الخنجر المفتوح، خنجر الثنايا، أقوى القعدان. حصيل يقادر بالخنجر الفضي من وقت مبكر في هذا الشوط، بينما نزاع الخيارين مع المركز الثاني، وتعود ملكية نزاع لسيف بن محمد بن زايد الخيارين مع المركز الثاني. بينما المركز الثالث ومن يتقدم يتابع نزاع محمد بن شافي القحطاني في التضمير. المركز الثالث ونحن نقترب من لوحة ال3 كيلومترات. يتقدم على المركز الثالث معالج، يصل معالج، يتقدم إبراهيم بن زيد آل بحيح مع المركز الثالث. المركز الرابع مشيرب لهجن السيلية، والمركز الخامس يا الكمبيوتر. من المركز الخامس؟ اليماني، يماني المسند مع المركز الخامس. اليماني لناصر بن عبد الله المسند. حصل دخول من موادع منصور بن غانم بن منصور آل سيف الخيارين مع المركز الخامس في هذه اللحظات. منصور بن غانم بن منصور آل منصور الخيارين مع المركز الرابع. وانطلق في هذه اللحظات المركز الخامس. يصل ويتقدم متعب علي بن حمد بن عبد الهادي آل بريس. العودة إلى مقدمة الشوط. اقتربنا يا فاران،
اقتربنا يا ابو محمد من الخنجر الذهبي، الخنجر الفضي المفتوح للثنايا القعدان. وهنا حصيل مع المركز الاول يرقص على صوت الجهاز بشوطنا المفتوح، شوط الخنجر الفضي للثنايا القعدان لهجن يا ابناء القبائل. الخنجر مع حصيل حتى هذه اللحظات، حصيل يقادر، وانطلق نزاع ليقلص الفارق. هذا هو نزاع الخيارين مع المركز الثاني سيف بن محمد بن زايد الخيارين. أين يتجه الخنجر يا متابعينا الأعزاء، يا جماهيرنا الأعزاء؟ المركز الثالث معالج وإبراهيم بن زيد بن راشد آل بحيح، بينما المركز الخامس يصل البتيل في أول نداء. هجنة سيلية تقدم البتيل على المركز الرابع، بينما المركز الخامس موادع لمنصور بن غانم بن منصور آل منصور الخيارين على المركز الخامس. عودتنا إلى مقدمة الشوط. الله يا محمد يا بن حمد يا بن قريع مع المركز الأول. حصيل يفعل الأفاعيل الليلة، يفعل الأفاعيل في شوط الخنجر المفتوح مع المركز الأول. كيلو ونصف الكيلو، انطلق نزاع، تحرك نزاع مع المركز الثاني سيف بن محمد بن زايد الخيارين. والمركز الثالث يصل أيضا موادع لمنصور بن غانم بن منصور آل منصور الخيارين مع المركز الثالث. ولكن البتيل يصل مع المركز الثالث، وهجن السيلية. ولكن حصيل يقترب من الخنجر ونزاع وحصيل. معركة الخنجر الفضي، معركة الثنايا القعدان. يا سلام الكيلو متر الأخير ما زالت حصيل عصاف الابطان. نزاع مع المركز الثاني سيف بن محمد بن زايد الخيارين، ولكن حصيل يقترب من الخنجر. نزاع مع المركز الثاني، الخنجر الفضي، خنجر الثنايا المفتوح. الله، حصيل قام راس وما زال يتقدم القعدان في هذا الشوط 800 متر عن الخنجر يا فاران يا بن محمد يا بن قريع مع المركز الأول مع صدارة الشوط. الخنجر إلى بن قريع، الخنجر مع بن قريع مع مضمر الزبارة، مع مضمر العديد من الأسماء التي حازت على الرموز. الله، حصيل مع المركز الأول، حصيل طار بالخنجر، ولكن المفاجآت واردة. أرى شعار اللورد قادم وشعار الخيارين. يقترب العابر وهباش، يصل أيضا هباش علي بن حمد بن مقارح وعابر السيلية ونزاع الخيارين. ولكن اللحظات الحاسمة، حصيل بن قريع، الخنجر يا بن قريع، الخنجر يا فاران، الخنجر الفضي، الخنجر بالانتظار. الله، يا سلام حصيل مع المركز الأول. طار به بن قريع، طار بالخنجر إلى بن قريع، إلى الوالد محمد بن حمد بن قريع. نزاع مع المركز الثاني، العابر وهباش قادمين، ولكن 200 متر الأخيرة. اصمد يا حصيل، الخنجر الفضي، الشوط المفتوح مع بن قريع، الخنجر مع بن قريع. نزف التهاني على الهواء مباشرة لمحمد بن حمد بن قريع. الخنجر الفضي قام راس وانهى الشوط راس. حصيل يختطف الخنجر مع حصيل. تهانينا والناموس على هذا الفوز المستحق لمحمد بن حمد بن قريع وللمضمر فاران بن محمد بن حمد بن قريع. تهانينا والناموس. حصيل قام راس وخطف الخنجر بدون أي منافس على الإطلاق. المركز الثاني هباش لعلي بن حمد بن مقارح. المركز الثالث العابر لهجن السيلية. المركز الرابع نزاع لسيف بن محمد بن زايد الخيارين. المركز الخامس معكر لناصر بن عبد الله بن أحمد المسند. إذن الخنجر الفضي للثنايا القعدان، شوط مفتوح يذهب إلى محمد بن حمد بن قريع. قام راس وتصدر القعدان في هذا الشوط المفتوح، وأنهى
مسيرته باختطاف الخنجر الفضي للثنايا القعدان ليتوج كأبرز القعدان الثنايا لهجن أبناء القبائل في مهرجان حضرة صاحب السمو أمير البلاد المفدى. هذا هو حصيل وحصل حصيل على الخنجر المفتوح للثنايا القعدان. تهانينا والناموس نزفها على الهواء مباشرة لمحمد بن حمد بن قريع. 12 دقيقة 34 ثانية جزء واحد من الثانية. التهاني والناموس لمن قاد حصيل وضمر حصيل وساير حصيل في هذا الشوط. فاران بن محمد بن قريع، تهانينا يا ابو محمد على اختطاف الخنجر الفضي المفتوح. المركز الثاني هباش قطع المسافة في 12 دقيقة 36 ثانية 9 أجزاء من الثانية. تهاني والناموس لمالك هباش علي بن حمد بن علي بن مقارح. تهانينا يا علي بن مقارح على فوز هباش بالمركز الثاني وصيف الخنجر. المركز الثالث يصل العابر، قطع المسافة في 12 دقيقة 37 ثانية 3 أجزاء من الثانية. التهاني والناموس لمالك العابر هجن السيلية، وتهانينا لعبد الله بن سعيد العيدة ولحمد بن راشد بن رايح. أيها الأعزاء، شوط الشلفة الفضية للبكار العمانيات يستعد لانطلاقه، وأرحب بأخي وزميلي مطلق بن علي العنسي. بسم الله الرحمن الرحيم. أيها الإخوة المتابعون في كل مكان، أسعد الله مساء حضراتكم بكل خير. نحييكم ونرحب بحضراتكم في هذا المهرجان السنوي الكبير، مهرجان أمير البلاد المفدى يحفظه الله ويرعاه. تابعنا الأشواط المفتوحة الرئيسية في هذا المساء، وكان شعار القمرة حاضرا مع صدى في الشوط الرئيسي المفتوح الخاص بالإبكار، منتزعا الشلفة الفضية في مساء هذا اليوم. ليحضر أيضا حصيل بشعار محمد بن حمد بن قريع المري خاطف الخنجر في شوطنا المفتوح الماضي الخاص بالقعدان. على بركة الله وقبل لحظات انطلق شوطنا الثالث ضمن الأشواط الرئيسية في هذا المساء، هو شوط الشلفة الخاصة بالعمانيات، وجائزة نقدية قيمة عبارة عن 400 ألف ريال قطري لمن يحقق ناموس هذا الشوط. على بركة الله بدأنا وانطلقنا مع هذه السرعة التي انطلقت فيها الثنايا مع هذا المسار. كيلومتر أول انتهى من عمر هذا الشوط، طبعا 8 كيلومترات مع هذه السبق. والبداية مع من؟ شعار المسند على المركز الأول، ينطلق على المركز الأول شعار المسند في مقدمة الشوط. على المركز الأول شعار ناصر بن عبد الله المسند مع طاعة على المركز الأول، تليها عزوة بشعار السيلية على المركز الثاني. عزوة إذا بالمركز الثاني بشعار السيلية شعار اللورد عبد الله بن سعيد العيدة. نقلة أخرى متابعينا مشاهدينا الكرام إلى المركز الثالث، أيضا شعار من شعارات هجن السيلية ينطلق على المركز الثالث، وهذه درة على المركز الثالث تندفع بهذا الشعار الجميل شعار اللورد. المركز الرابع شعار من شعارات المسند ينطلق على المركز الرابع، وهذه من؟ هذه والوال ناصر بن عبد الله بن أحمد بن عبد الله المسند على المركز الرابع. المركز الخامس الهديفي، المركز الخامس شعار الهديفي مع وجود الكبسولة حمد بن غانم بن سلطان الهديفي الكواري. تغيير حصل على المركز الخامس من شعار هجن السيلية. مرحبا بالمونديال على المركز الخامس التي رشحت في مساء البارحة هذه المونديال لهجن السيلية التابع للورد. على المركز الخامس احلوت المنافسة يا اخواني، هناك 3 شعارات للسيلية وشعارين للمسند بالمراكز المتقدمة. مندفعة هذا الشعارات الخطيرة
مندفعة نحو الشلفة، مندفعة بتكتيك أول مع هذا المسار. هناك تخطيط من المضمرين لانتزاع رمزا من رموز هذا المهرجان الغالي، ألا وهو رمز الثنايا العمانيات. نتمنى التوفيق إن شاء الله للجميع. نعود إلى شعار المسند، إلى شعار المسند. على المركز الأول على ظهر طاعة ناصر بن عبد الله بن أحمد بن عبد الله المسند مع المركز الأول، مع الصدارة يقود الأسماء. لقطة جوية ولا أروع هنا من ميدان التحدي بمنطقة الشحانية، درة ميادين السباقات بالخليج، أجمل الميادين وأحلاها، أضخم الميادين ميدان الشحانية. المركز الثاني من العيدة مع شعار السيلية على المركز الثاني، والمسند على المركز الثالث، والسيلية على المركز الرابع والخامس. يا سلام، ياهو من شعور يا أخواني، ياهو من شعور بالشلفة. الشلفة عند خط النهاية معها 400,000 ريال قطري كجائزة وكهدية قدمت لمن ينتزع الناموس. يا سلام، اقتربنا يا طاعة، اقتربنا من طاعة مع هذا المسار. الموقع وين؟ نقترب من لوحة ال4 كيلومترات عن خط النهاية وعن الناموس والقيادة بشعار الأنيق، بشعار الأنيق. على المركز الأول ناصر بن عبد الله المسند مع المركز الأول، يقود الأسماء مع طاعة، يندفع بالمركز الأول. المركز الثاني هذه المونديال على المركز الثاني 5 أسماء من المحللين رشحوا هذا الاسم، رشحوا المونديال اللي تحتل المركز الثاني. يعني خطيرة يا بن متلع، خطيرة اللي بالمركز الثاني، هذه اللي بالمركز الثاني. المركز الثالث، المركز الثالث والوال على المركز الثالث ناصر بن عبد الله بن أحمد بن عبد الله المسند. المركز الرابع، المركز الرابع درة العيدة على المركز الرابع، درة بشعار هجن السيلية عليها ترشيح أيضا على المركز الرابع. المركز الخامس، المركز الخامس هناك شعار من شعارات هجن السيلية على المركز الخامس. يا سلام، المركز الأول هناك، المركز الأول غيرت المونديال، انطلقت المونديال. بدأ البروفيسور محمود الوهيبي بالتخطيط هناك مع طاعة على المركز الثاني، ولكن المونديال انطلقت. ما تحب الزحمة المونديال. على المركز الأول شعار من شعارات السيلية على المركز الأول، وخطيرة ومتقدمة ومندفعة نحو ماذا؟ نحو الشلفة، نحو الشلفة الفضية الخاصة بالعمانيات. يا سلام، يا سلام، بدأنا يا أخواني نقترب، بدأنا نقترب. بنشوف المراكز الخمسة. المركز الثاني طاعة ناصر بن عبد الله بن أحمد المسند. المركز الثالث، المركز الثالث هناك، المركز الثالث يتقدم شعار المسند مع والوال ناصر بن عبد الله بن أحمد بن عبد الله المسند. المركز الرابع درة بشعار هجن السيلية على المركز الرابع. المركز الخامس أول نداء، أول نداء لأشكال بشعار المطوع، بشعار المطوع راشد بن بخيت بن علي بن مقارح على المركز الخامس. هذا هو النداء متابعينا مشاهدينا الكرام. تجاوزنا لوحة ال3 كيلومترات. شوفوا هذه اللقطة الجمالية من ميدان التحدي، لقطة جوية ولا أروع. الله، يا سلام، شوفوا الجماهير الحاضرة المتابعة لهذا الحدث المهم اليوم في الأسبوع الأخير ضمن هذا المهرجان السنوي الكبير، المهرجان الأضخم، المهرجان الغالي. يا سلام، الشلفة لمن يا أخواني؟ الشلفة لمن من هذه الأسماء؟ هناك المركز الأول
المونديال على المركز الأول بشعار هجن السيلية على المركز الأول وعلى الصدارة يقود الأسماء، لكن البروفيسور بالمركز الثاني يقدم شعار من شعارات الأنيق ناصر بن عبد الله المسند. على المركز الثاني يتقدم مع والوال ناصر بن عبد الله بن أحمد بن عبد الله المسند. المركز الثالث الهديفي خطير يا أخواني. هذه اللي بالمركز الثالث الكبسولة حمد بن غانم بن سلطان الهديفي يقودها زيد بن محسن بن انديلة. على المركز الثالث يتابع هذا الاسم، وهذه خطيرة بالفعل في رصيدها كاس هناك في سلطنة عمان. على المركز الثالث المركز الرابع أول نداء لسنايد ناصر بن عبد الله المسند. المركز الخامس يدره بشعار هجن السيلية. لكن نعود إلى المونديال اللي بالمركز الأول. اقتربنا يا عبد الله يا بن سعيد العيدة، اقتربنا من الرمز، اقتربنا من الرمز، اقتربنا من الناموس. الله، الشلفة الفضية الخاصة بالعمانيات لا زالت في قبضة اللورد، لا زالت في قبضة شعار السيلية على المركز الأول على الصدارة والمقدمة في مقدمة هذا الشوط. لكن المسند خطير، البروفيسور خطير، الأنيق خطير. الله، والوال على المركز الثاني ناصر بن عبد الله بن أحمد بن عبد الله المسند. المركز الثالث تقدم الدرة. المركز الرابع سنايد لناصر بن عبد الله المسند. المركز الخامس هنا الهديفي على المركز الخامس. ولكن نعود بانت المنصة يا اخواني، بان خط النهاية، بان الناموس، بانت المنصة، بانت الشلفة لمن الله، المونديال على المركز الأول. المونديال، روح يا مولر، روح إلى الشلفة يا مولر، روح يا مولر إلى الشلفة. الله، هجن السيلية وناصر بن عبد الله المسند قادم مع والوال يا المسند، والوال يا المسند، ولع الشوط، دخن الشوط. الشلفة لمن بين اسمين عملاقين وشعارين خطيرين، المسند وهجن السيلية على المركز الأول، والوال على المركز الأول. الشلفة مع والوال، الشلفة مع والوال ناصر بن عبد الله بن أحمد بن عبد الله المسند. هل الخور، هذا هو شعار السيف في سباق الأمير الوالد مع هذا المسار. المسند ناموس يا راعي نوضة، ناموس مع هذا المسار. هذا هو ناصر بن عبد الله بن أحمد المسند يحقق الشلفة الفضية في هذا المهرجان الأغلى، مهرجان أمير البلاد المفدى. تهانينا لناصر بن عبد الله المسند على فوز والوال بالمركز الأول بشعار الأنيق ناصر بن عبد الله المسند. المركز الثاني درة لهجن السيلية. المركز الثالث يا أشكال راشد بن بخيت بن علي بن مقارح. المركز الرابع المونديال بشعار هجن السيلية. المركز الخامس وصلت الكبسولة لحمد بن غانم بن سلطان الهديفي الكواري. متابعينا مشاهدينا الكرام، صراع الكبار والبقاء دائما للأقوياء في هذا المهرجان. العيدة والمسند في صراع مثير وممتع حقيقة في هذا المهرجان الغالي. وكان ناصر بن عبد الله المسند هو من حقق الناموس في هذا الشوط الخاص بالعمانيات بعد
تخطيط وتكتيك من قبل المضمر البروفيسور محمود بن محمد بن سالم الوهيبي. خطف الشلفة الفضية في اللحظات الأخيرة منتزعا ومهديا الأنيق ناصر بن عبد الله المسند ناموس هذا الشوط. تهانينا للأنيق ناصر بن عبد الله المسند على هذا الفوز المستحق في هذا الشوط الخاص بالعمانيات. لحظة وصول والوال إلى خط النهاية، ناصر بن عبد الله بن أحمد بن عبد الله المسند إلى خط النهاية. التوقيت الزمني لحظة وصولها 12 دقيقة 24 ثانية وفاء وتماما. تهانينا والناموس للأنيق ناصر بن عبد الله المسند. المركز الثاني 12 دقيقة 26 ثانية 6 أجزاء من الثانية. هذه درة بشعار هجن السيلية. تهانينا لأبو سعيد على هذا الفوز. المركز الثالث وصلت بالمركز الثالث أعتقد بأنها أشكال لراشد بن بخيت بن علي بن مقارح المري. التوقيت الزمني لحظة وصولها إلى خط النهاية 12 دقيقة 35 ثانية 5 أجزاء من الثانية. تهانينا والناموس للجميع. متابعينا مشاهدينا الكرام، هذه منافسات شوطنا الثالث في رموز الفترة المسائية الخاصة بسن الثنايا وهجن أبناء القبائل، وكان شوطا ممتعا حصل فيه ناصر بن عبد الله المسند راعي نوضة على ناموس هذا الشوط. تهانينا للأنيق ناصر بن عبد الله المسند. شوطنا الرابع ضمن الأشواط الرئيسية في الفترة المسائية شوط الخنجر الخاص بالعمانيات القعدان. ويسرني أن أنقل الميكروفون لأخي عادل بن عزيز المطيري. بسم الله الرحمن الرحيم. مشاهدينا متابعينا في كل مكان، أسعد الله مساكم وجميع أوقاتكم بكل خير وبكل محبة وعطاء. أعلنت انطلاقة شوطنا الرابع شوط الخنجر الفضي. انطلق هذا الرمز، انطلق هذا الشوط بآمال وطموحات المضمرين الحاضرين في هذا الشوط، في هذه الانطلاقة المسائية في شوط خنجر فضي لصاحب المركز الأول في هذا الشوط، في هذا التحدي مع انطلاقة هذه الأسماء التي تواجدت من ال8 كيلومترات. شوط الثنايا القعدان ينطلق بحفظ الله ورعايته، متمنيا لجميع الأخوة المشاركين التوفيق والنجاح ومزيدا من التقدم في هذه الانطلاقة، في هذه المنافسة المشرفة التي جمعت هذه الشعارات في ميدان التحدي المرحب دائما بعالم سباقات الهجن العربية الأصيلة. مقدمة الشوط، أول المراكز، أول الحاضرين في هذا الشوط شاهين لسعود بن صالح بن حمد القمرة يحتل المركز الأول. ينطلق شاهين على مقدمة الشوط، بينما المركز الثاني هناك شاهين لعجياب بن صالح بن بريك المجدور يحتل المركز الثاني في انطلاقة شاهين، بينما المركز الثالث أيضا مداوي لخليفة بن حمد بن خليفة العطية يحتل المركز الثالث. ننتقل مباشرة للمركز الرابع. المركز الرابع إدخال لعبد الله بن زايد بن منصور الخيارين يحتل المركز الرابع. المركز الخامس لزاب لسعيد بن فهد بن صقر المريخي يتواجد أيضا مع خامس المراكز في هذه الانطلاقة. أول نداء للأسماء، الحضور المتواجد في منافسة الأقوياء يتواجدون في شوط الخنجر، في شوط الرمز. الله، الخمس المراكز الأولى هذا ندائها الأول. نعود إلى مقدمة الشوط، إلى المركز الأول. هناك لا زال شاهين مع المقدمة، شاهين مع الصدارة، محتل المركز الأول شاهين لسعود بن صالح بن حمد القمرة، لا زال مسيطرا على مجريات الشوط ومداوي مع المركز الثاني، مداوي مع المركز الثاني. خليفة بن حمد بن خليفة العطية يحتل المركز الثاني. المركز الثالث شاهين مع المركز الثالث عجياب بن صالح بن بريك المجدور في موقع المركز الثالث. هذه ثلاثة أسماء تتواجد وتثبت الوجود في موقع واحد، في صدارة واحدة، متمركزة بمنافسة الأقوياء على المقدمة. ولكن شاهين غير، شاهين
في هذه اللحظة مع المركز الأول عجياب بن صالح بن بريك المجدور مع مقدمة الشوط. وهناك أيضا مداوي هناك يتنافس على المقدمة. مداوي مع المركز الأول الآن، مداوي لخليفة بن حمد بن خليفة العطية متنافسين على الصدارة. وتواجد هذه الشعارات في منافسة قوية، إبداعا متميز لهذه الشعارات. الأساطير يتواجدون دائما من أجل اللقب، من أجل الفوز، من أجل الناموس المرتقب. هذه مشاهدينا الأعزاء لا زال مداوي، لا زال يداوي جروح المشاركين مع في مقدمة الشوط. مداوي خليفة بن حمد بن خليفة العطية يتواجد على مقدمة الشوط، لكن المركز الثاني لا زال شاهين عجيان بن صالح بن بريك المجذور مع المركز الثاني. انتقل مباشرة إلى المركز الثالث، شاهين سعود بن صالح بن حمد القمرة يتواجد أيضا مع المركز الثالث. المركز الرابع لزام مع المركز الرابع سعيد بن فهد بن صقر المريخي يتواجد أيضا مع المركز الرابع، لا زال يلتزم في موقع من الرابع والآن يتسلل إلى موقع المركز الثالث. هذا هو لزام ملتزما أيضا بالمنافسة. المركز الرابع ادخان وصل مع المركز الرابع. عبد الله بن زايد بن منصور الخيارين يتواجد ايضا صياد الرموز في موقع المركز الرابع بتواجد متميز لهذه الاسماء. يتراجع شاهين الى موقع المركز الخامس. سعود بن صالح بن حمد القمرة شعار صدى التي حققت الانجاز والشلفة في الشوط الاول في مساء هذا اليوم، لكن اللي تسلل أرى هناك مخرب ناصر بن عبد الله بن أحمد المسند يصل مع مخرب. يتواجد مخرب أيضا في موقع المركز الخامس. هذه نتيجتنا للخمس المراكز الأولى بنداء متميز لهذه الأسماء. حضور كبير للشعارات العملاقة التي تتواجد في شوط الخنجر. الله يا 8 كيلومترات، الله يا صراع الكبار، أيضا منافسة الكبار في هذا المهرجان. نعود إلى شعار العطية، لا زال محافظا على المركز الأول، لا زال مداوي على مقدمة الشوط في هذه المنافسة، وصاحب الرموز في العام الماضي أحد الأسماء، أحد الأقوياء في شعار العطية. يصل مداوي مع مقدمة الشوط. خليفة بن حمد بن خليفة العطية يتواجد على المقدمة ويتصدر هذه الأسماء وهذه الجموع مع المركز الأول. في متابعة أيضا مداوي علي بن خميس الخذيري مع المركز الأول. الله لا زال مشاهدينا الكرام، لا زال هناك المقدمة مع مداوي، ولكن من بداية الانطلاقة وكان مرافقا لمداوي مع المركز الثاني شاهين عجياب بن صالح بن بريك المجدور يحتل المركز الثاني وفي رصيد سيارة. الله المركز الثالث لزام سعيد بن فهد بن صقر المريخي يتواجد مع المركز الثالث في انطلاقة هذا الشعار. المركز الرابع هناك دخان عبد الله بن زايد بن منصور الخيارين مع المركز الرابع، وبرصيد خنجر دخان بمهرجان الامير المؤسس يا سلام. المركز الخامس هناك المسند مع مخرب
مع مخرب ناصر بن عبد الله بن أحمد. المسند يتواجد مع المركز الخامس، مع المركز الخامس، ولكن إني أرى أحد الأسماء تحضر وتتواجد هناك. سمحون، سمحون يا سمحون، سمحون مع المركز الخامس الآن. أيضا صاحب الخنجر في مهرجان الأمير الوالد. واليوم يوم المعارك، اليوم يوم المعارك. هذا سمحون، سمحون لمحمد بن عبد الله بن خالد العطية. يصل مشاهدين الأعزاء إلى موقع المركز الخامس. إذا اشتدت المعركة، المعركة طاحنة، المعركة طاحنة ما بين الأسماء، ما بين الأساطير، ما بين تواجد هذه الأسماء القوية التي تثبت الوجود في ميدان التحدي، ميدان الأصالة، عالم سباقات الهجن التي تتواجد من أجل اللقب في هذا الميدان. مرحبا بالأسماء، ولكن الخيارين المجدور، العطية والعطية، وأيضا المسند بتواجد الأسماء الحاضرة. المريخي لا زال بصلب المنافسة مع لزام. لزام هو من يتواجد ملتزما مع الأسماء التي تتنافس على مقدمة الشوط. الله، يدخان، ادخان مع المركز الأول، ادخان مع الخيارين. الخيارين يتواجد من أجل اللقب، من أجل الفوز لأيضا شوط الخنجر. هذا ادخان، ادخان وسمحون، سمحون وادخان مشاهدين الأعزاء. سمحون مع المركز الأول، سمحون وادخان في هذا الموقع، في هذا التحدي، في هذه تواجد الأسماء في شوط الخنجر. لكن ادخان عبد الله بن زايد بن منصور. الخيارين مع المركز الأول. هناك لزام مع المركز الثاني، سعيد بن فهد بن صقر المريخي. وهناك سمحون، سمحون سعود أو لمحمد بن عبد الله بن خالد العطية يتواجد على موقع المركز الثاني. أحد الأسماء، أحد الأسماء المرشحة أيضا في هذا الشوط، في هذا الشوط. هذا هو سمحون، ولكن العطية هناك مع مقدمة الشوط. وصل المسند، وصل المسند مع مخرب، مخرب مع المركز الثاني أو المركز الثالث لناصر بن عبد الله. المسند يا سلام، عاد ادخان إلى مقدمة الشوط. الخيارين يبحثوا عن الناموس، الخيارين يبحثوا عن الرمز، لكن اني ارى بن شابل، بن شابل وصل مشاهدين الاعزاء مع مياس محمد ناصر بن محمد بن شابل المري يتواجد ويبحث عن الرمز الثاني في هذا المساء. بن شابل يحضر ويتواجد في هذا النداء الخطير، الخطير. لا زال ادخان، ادخان مع المركز الاول مع شعار الخيارين. بن شابل يحضر مع مياس، مياس. اذا المعركة، المعركة طاحنة ما بين الاسماء. 4 اسماء تحضر وتتواجد في هذا الرمز، في هذا الرمز. سمحون، مياس، ادخان، بن شابل، عاد بن شابل. سمحون، سمحون مع المركز الثاني. ادخان في تواجده على موقع المركز الثاني، لكن مياس. اعود مع مياس. فاجأ الجميع. شعار نهب، شعار نهب يفاجئ المشاركين ويحصد ايضا هذا الرمز، هذا الرمز. ان لم تكن لدخان او هناك سمحون. روح بالرمز يا بن شابل، روح بالرمز بن شابل، وقف بالرمز، خذ الرمز. راعي نهب، راعي نهب، راعي نهب. واليوم يوم مياس، اليوم يوم مياس في الفترة المسائية. سلام يا بن شابل، سلام. تهانينا لمحمد بن ناصر بن شابل المري على فوز مياس وحصوله على الخنجر الفضي. تهانينا يا راعي نهب، تهانينا يا راعي نهب. رمزين في هذا المساء، تهانينا والف في الف مبروك. المركز الثاني وكان من نصيب ادخان لعبد الله بن زايد بن منصور الخيارين. المركز الثالث سمحون لمحمد بن عبد الله العطية. رابع المراكز
المركز الرابع عزام سعيد بن فهد بن صقر المريخي. المركز الخامس مخرب ناصر بن عبد الله بن أحمد المسند. تهانينا مشاهدينا الأعزاء، كانت منافسة مشرفة للأخوة المشاركين والحاضرين في هذا الرمز شوط الخنجر، وكان مياس الذي حقق الإنجاز في منافسة قوية وإبداع متميز مع شعار بن شابل راعي نهب من حققت الإنجاز. وهنا الآن مياس يحقق هذا الخنجر الغالي، خنجر فضي مع مياس لمحمد بن ناصر بن شابل المري بفوز مياس في المركز الأول. وتوقيته الزمني لحظة وصوله إلى خط النهاية معلن الفوز والناموس في هذا المساء. ننتظر التوقيت الزمني لمحمد بن ناصر بن شابل المري فوز مياس في المركز الأول. وفاجأ المشاركين في اللحظات الأخيرة، توقيت الزمني 12 دقيقة 36 ثانية 3 أجزاء من الثانية. تهانينا لمحمد بن ناصر بن شابل المري. المركز الثاني دخان، توقيت الزمني 12 دقيقة 37 7 أجزاء من الثانية. تهانينا لعبد الله بن زايد بن منصور الخيارين. سمحون مع المركز الثالث، توقيت الزمني 12 دقيقة 39 جزئين من الثانية. تهانينا للسيد محمد بن عبد الله العطية. كانت منافسة قوية في هذا الشوط. تهانينا لجميع الأخوة الفائزين والناموس. بسم الله الرحمن الرحيم. متابعينا مشاهدينا الأعزاء، أسعد الله مساكم وجميع أوقاتكم بكل خير. أحييكم بتحية الإسلام، فسلام من الله عليكم ورحمته تعالى وبركاته من هنا من على أرضية هذا الميدان، ميدان التحدي، ميدان الشحانية لسباقات الهجن العربية الأصيلة. انطلاقة شوطنا الخامس للإبكار الثنايا الأعمانيات، ومن مسافة 8 كيلومترات. جائزة هذا الشوط نيسان باترول ستيشن. إذا متابعينا الأعزاء، حفلنا الكريم انطلقت الأسماء واندفعت الشعارات لتزين أرضية هذا الميدان. نبدأ بالبحث والتنقيب عن الذهب. نبدأ مع المركز الأول. أتقدم مع الزبارة لهجن التحدي. من تتقدم مع المركز الأول مقدمة لنا الزبارة على أول الأسماء. المركز الثاني الماسة مع المركز الثاني. راشد بن بخيت بن علي بن مقارح يتقدم مع المركز الثاني، يتقدم بالماسة على ثاني التحدي. المركز الثالث تصل سبا على ثالث الأسماء، تتقدم بشعار النعيمي. سعد بن عنزان بن خاتم النعيمي يصل مع ثالث الأسماء. المركز الرابع رابع الأسماء، رابع التحديات، تتقدم من الجانب الآخر. تتواصل في هذا الشوط المخيفة مع المركز الرابع محمد بن علي بن حمد بن عبد الهادي. الجذنة من يتقدم مع المركز الرابع، من يقدم لنا المخيفة على رابع الأسماء. المركز الخامس تصل جبارة على خامس الأسماء، يصل بن جبران محمد بن راشد بن حمد الجربوعي يتقدم مع المركز الخامس. غيرت مع المركز الرابع. هكذا كانت النتيجة متابعينا مشاهدينا الأعزاء للخمسة المراكز المتقدمة. ولكن أعود مع المركز الأول، أعود مع البداية. سبق مع المركز الأول سعد بن عنزان بن خاتم النعيمي، ولكن بن جبران جبارة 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 غيرت مع المركز الأول. استلمت زمام هذه الأمور محمد بن راشد بن حمد بن جبران المري يتقدم مع المركز الأول، يقدم لنا جبارة. المركز الثاني تصل الماسة على
ثاني التحديات. راشد بن بخيت بن علي بن مقارح يصل على ثاني التحديات، يقدم لنا الماسة على المركز الثاني. المركز الثالث تتقدم على ثالث الأسماء، تصل الزبارة هجن التحدي، هجن التحدي تصل على ثالث الأسماء، تقدم لنا الزبارة. المركز الرابع تصل على رابع الأسماء، تتقدم المخيفة محمد بن علي بن حمد بن عبد الهادي الجذنة، يتقدم مع المركز الرابع، يقدم لنا المخيفة على رابع التحديات. المركز الخامس تتقدم سبا، يتقدم النعيمي سعد بن عنزان بن خاتم النعيمي، يقدم لنا سبا على خامس التحديات. ولكن متابعينا الأعزاء مشاهدينا في كل مكان، أعود مع جبارة، أعود مع جبارة، أعود مع بن جبران، يتقدم مع المركز الأول، يتقدم مع الريادة محمد بن راشد بن حمد المري، يتقدم مع المركز الأول، يتقدم بهذا الأداء الكبير. المركز الثاني تصل الماسة على ثاني التحديات، راشد بن بخيت بن علي بن مقارح يتقدم، يصل يتواصل بهذا الانطلاق. المركز الثالث تصل الزبارة، هجن التحدي، هجن التحدي، لابد من التحدي، لابد من التحدي في هذا المساء، في هذا المساء. تتقدم الزبارة على ثالث الأسماء. المركز الرابع تصل المخيفة محمد بن علي بن حمد الجذنة، يقدم لنا المخيفة على رابع الأسماء. ولكن سبا مع المركز الخامس، سبا النعيمي سعد بن عنزان بن خاتم النعيمي، يقدم لنا سبا على خامس الأسماء. ولكن متابعينا الأعزاء، ها هي الخمسة المراكز، ها هي الشعارات المتقدمة مع المراكز الخمسة. ولكن جبارة لا زالت متحكمة بالمركز الأول، متحكمة بهذا الانطلاق، متحكما بن جبران بهذا المستوى الرفيع. محمد بن راشد بن حمد بن جبران يتقدم مع المركز الأول، ولكن الماسة مع المركز الثاني. راشد بن بخيت بن علي بن مقارح من يقدم لنا الماسة مع المركز الثاني، يتقدم على ثاني الأسماء. المركز الثالث المخيفة مع المركز الثالث محمد بن علي بن حمد الجذنة، يصل على ثالث الأسماء، يصل بمخيفة. المركز الرابع تصل الزبارة على رابع الأسماء، هجن التحدي، هجن التحدي تصل على رابع التحديات مع الزبارة. المركز الخامس يصل شعار النعيمي، يصل شعار النعيمي مع سبا على خامس الأسماء، سعد بن عنزان بن خاتم النعيمي بن خاتم يتقدم مع المركز الخامس. ولكن متابعينا مستمعينا مشاهدينا مشجعين الكرام، أعود مع بن جبران، أعود مع بن جبران، أعود مع جبارة، أعود مع جبارة مع المركز الأول محمد بن راشد بن حمد المري، يقدم لنا جبارة بهذا المستوى وبهذا الأداء المميز. المركز الثاني تصل على ثاني الأسماء، تتقدم على ثاني التحديات، تصل الزبارة، يصل شعار هجن التحدي على ثاني الأسماء. المركز الثالث تصل على ثالث الأسماء. الماسة مع المركز الثالث، راشد بن بخيت بن علي بن مقارح يتقدم مع المركز الثالث، يقدم لنا الماسة. المركز الرابع تصل سبا على رابع الأسماء، على رابع التحديات، تتقدم سبا على المركز الرابع بشعار سعد بن عنزان بن خاتم النعيمي، يصل مع المركز الرابع. المركز الخامس تصل وتتقدم المخيفة، يصل الجذنة على خامس الأسماء، يقدم لنا المخيفة محمد بن علي بن حمد بن عبد الهادي الجذنة، يصل مع المركز الخامس. ولكن متابعينا الأعزاء، أعود
أعود مع سبا، أعود مع سبا، أعود مع الماسة، أعود مع الماسة وسبا. سبا مع المركز الأول، سعد بن عنزان بن خاتم النعيمي يتقدم مع المركز الأول. غيرت من المركز الرابع إلى المركز الثالث، إلى المركز الثاني، إلى المركز الأول، ويتقدم سعد، يتقدم سعد مع المركز الأول. مقدما لنا سبا، ولكن الماسة الماسة مع المركز الثاني. راشد بن بخيت بن علي بن مقارح. جبارة مع المركز الثالث. محمد بن راشد بن حمد الجربوعي. المركز الرابع تصل الزبارة، يصل شعار يجري التحدي. يتقدم البرنس على رابع الأسماء، يتقدم بن عقيل على رابع التحديات. الزبارة يا محمد. المركز الخامس تصل على خامس الأسماء. المخيفة مع المركز الخامس. يتقدم الجذنة على خامس التحديات. محمد بن علي بن حمد بن عبد الهادي الجذنة يصل مع المركز الخامس. ولكن متابعين الأعزاء، جبارة عادت إلى مركزها المعتاد، عادت إلى المركز الأول. جبارة وبن جبران يتقدم مع المركز الأول. مع البداية مع التحدي محمد بن راشد بن محمد بن جبران. ولكن الزبارة هجروا التحدي على ثاني الأسماء. المركز الثالث تصل على ثالث الأسماء، تتقدم بهذا الأداء الكبير. الله يا المركز الثالث. المخيفة محمد بن علي بن حمد بن عبد الهادي الجذنة. الماسة مع المركز الرابع. يتقدم راشد بن بخيت بن علي بن مقارح. وأيضا أرى الدخول الجهيمية مع المركز الخامس. الجهيمية على خامس الأسماء. محمد بن عبد الهادي بن محمد بن مبارك بن نايفة يتقدم مع المركز الخامس. غيرت من المركز الرابع إلى المركز الثالث، إلى المركز الثاني، وفي طريقها إلى المركز الأول. ولكن جبارة مع المركز الأول. جبارة محمد بن راشد بن حمد المري. ولكن الجهيمية مع المركز الثاني. بن نايفة غير مع المركز الأول، غير مع البداية. الجهيمية محمد بن عبد الهادي بن محمد بن مبارك بن نايفة يتقدم مع المركز الأول، يتقدم بالجهيمية. جبارة مع المركز الثاني. جبارة على ثاني الأسماء. 1500 متر يا متابعين الأعزاء. المركز الثالث تتقدم المخيفة والماسة مع المركز الرابع. الزبارة وهجر التحدي مع المركز الخامس. ولكن بن نايفة مع المركز الأول. هل يفعلها بن نايفة مع الجهيمية على المركز الأول؟ ولكن جبارة بن جبران ما منها مان من يتقدم مع المركز الثاني. المركز الثالث الماسة مع المركز الثالث. راشد بن بخيت بن علي بن مقارح. المركز الرابع تصل المخيفة محمد بن علي بن حمد بن عبد الهادي الجذنة. ولكن متابعين الأعزاء، الكيلو الأخير، الكيلو المثير، الكيلو الخطير. الجهيمية بن نايفة يتقدم مع المركز الأول، يتقدم بالجهيمية محمد بن عبد الهادي بن محمد بن مبارك بن نايفة. ولكن جبارة محمد بن راشد بن حمد المري. وأيضا الماسة مع المركز الثالث وبن جذنه. ولكن الجهيمية التحدي الأخير، التحدي المثير. حرك يا بن نايفة. وصلت الأسماء، وصلت الشعارات. بن جبران. جبارة الجهيمية. جبارة والمخيفة. اللحظات الأخيرة، الأمتار الأخيرة. ولكن بن نايفة روح بشوط العمانيات. الجهيمية محمد بن عبد الهادي بن محمد بن مبارك بن نايفة غادر بالسلام، غادر بالناموس، غادر بالانتصار. بن جبران. جبارة مع المركز الثاني والمخيفة مع المركز الثالث. ولكن بن نايفة غادر بناموس هذا الشوط، غادر بناموس هذا الشوط. جبارة. بن جبران. اللحظات
اللحظات الأخيرة، الأمتار الأخيرة. بن جبران ما منه أمان، ما منه أمان، ما منه أمان. سلام يا بن جبران، سلام. تهانينا والناموس لمالك جبارة. محمد بن راشد بن حمد المري من قدم لنا جبارة بهذا المستوى الرفيع. المركز الثاني وصلت الجهيمية محمد بن عبد الهادي بن محمد بن مبارك بن نايفة. المركز الثالث مخيفة محمد بن علي بن حمد بن جذنة. المركز الرابع الشامخة خليفة بن حمد بن خليفة العطية. المركز الخامس الماسة راشد بن بخيت بن علي بن مقارح. تهانينا والناموس متابعينا مشاهدينا الأعزاء، لاحظنا هذه الانطلاقة وهذا التحدي الأخير والأنفاس الأخيرة، وكان الناموس مع جبارة ومع بن جبران من قدم لنا جبارة محمد بن راشد بن حمد المري. 12 دقيقة 44 ثانية جزئين من الثانية. تهانينا والناموس. المركز الثاني وصلت الجحيمية محمد بن عبد الهادي بن محمد بن مبارك بن نايفة. 12 دقيقة 44 ثانية 9 أجزاء من الثانية. تهانينا والناموس. المركز الثالث وصل شعار بن جذنة مع المخيفة محمد بن علي بن حمد بن عبد الهادي الجذنة. 12 دقيقة 45 ثانية بدون أي أجزاء من الثانية. تهانينا والناموس للجميع. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله نبدأ وبه نستعين ومنه دوما نطلب التوفيق والسداد والنجاح. مشاهدينا الكرام متابعينا في كل مكان، أسعد الله مساءكم بكل خير وبركة. نرحب بكم في هذه الانطلاقات والمنافسات الخاصة بسن الثنايا ضمن هذه الأشواط الخاصة بشعارات أبناء القبائل. ينطلق قبل لحظات سادس أشواطنا في هذا المساء، شوط خاص بالقعدان الثنايا الأعمانيات. على بركة الله مشاهدينا الكرام نتابع هذه الانطلاقة ونسير مع هذه الأسماء. أبدأ بالبداية، أتابع شعار بن نايفة هنا على البداية مع شاهين. ترحيب بن حمد بترحيب بن نايفة يتقدم مع أول المراكز، بينما أتابع ثاني الأسماء في هذه اللحظات. وصول مشاهدينا الكرام وانطلاق من عقار علي بن سالم بن عبد الهادي بن حبيشة يقدم عقار مع ثاني المراكز، بينما أتابع هناك الأسماء والقادم في هذه اللحظات مياس حمد بن علي بن حمد القريصي يتقدم ويقدم مياس القريصي مع ثالث المراكز، بينما أتابع من الجانب الآخر أتابع هذه اللحظات وانطلاق مشاهدينا الكرام القادم هنا الذيب سالم بن عنزان بن خاتم العنزان النعيمي يقدم الذيب مع رابع المراكز وخامس الأسماء. وصول من مياس عبد الرحمن بن يوسف بن عبد الملك العبد الملك من يتقدم مع خامس المراكز. هكذا النداء مشاهدينا الكرام لمراكزنا الخمس الأولى المنطلقة في هذا المسار، في هذا النداء الأول في منافسات الثنايا في أشواط الأعمانيات. الله هي البداية. أتابع شاهين هناك على أول المراكز. ترحيب بن حمد بترحيب بن نايفة يتقدم مع البداية والصدارة، ولكن القادم والتواجد مع ثاني المراكز من عقار. يتقدم عقار علي بن سالم بن عبد الهادي بن حبيشة النابت هنا المتواجد مع ثاني المراكز، ولكن الشعار البرشلوني القادم في هذه اللحظات يعشق أيضا دائما الأعمانيات، يقدم في أشواطها كل جديد. بن عنزان هنا يتقدم مع الذيب سالم بن عنزان بن خاتم العنزان النعيمي يقدم الذيب مع ثالث المراكز، بينما
مع رابع الأسماء وتابع مياس حمد بن علي بن حمد القريصي. الله يا القريصي، تابع هذا التقدم وتواجد مياس هنا مع رابع المراكز، بينما خامس الأسماء وتابع مشاهدين الكرام وصول من مياس عبد الرحمن بن يوسف بن عبد الملك العبد الملك القادم مع خامس المراكز في هذه اللحظات. هذه الأسماء نتابعها مشاهدين الكرام هنا على أرضية ميدان الشحانية وعبر قناة الريان الناقلة لهذه الأحداث والمنافسات الخاصة بهذه الأشواط. الله يا البداية وبالنايفة هناك مع البداية والصدارة دائما ما يتواجد مع هذه المنافسات، وشعاره أيضا المميز يتقدم هناك مع شاهين تراحيب بن حمد بن تراحيب بن نايفة مع البداية والصدارة، ولكن أتابع الذيب القادم من الجانب الآخر. بدأ الضغط والانطلاق من خلال تواجد الذيب والأسماء القادمة. سالم بن عنزان بن خاتم العنزان النعيمي يتقدم بشعاره المميز ويقدم الذيب صاحب العوايد، صاحب أيضا الانطلاقات المميزة، ولكن أتابع بن حبيشة يراقب الموقف من خلال تواجد عقار علي بن سالم بن عبد الهادي بن حبيشة هنا مع ثالث المراكز. ولكن مياس قادم في هذه اللحظات، عبد الرحمن بن يوسف بن عبد الملك من يقدم مياس، ووصول في هذه اللحظات وصل كفو محمد بن عبد الهادي بن حمد المري هنا القادم المنضم في هذه اللحظات هنا مع دائرة النداء. وهناك من الجانب الآخر أتابع حملول عبد الرحمن بن يوسف بن عبد الملك القادم في هذه اللحظات، القادم بشعاره يقدم مياس وهملول. ولكن أعود هناك مع البداية مع الصراع مع المنافسة الثنائية المميزة. تابع بالنايفة وهناك بن عنزان في انطلاق ومتابعة أيضا هذه الأسماء. الله شاهين هنا على الصدارة، تراحيب بن حمد وتراحيب بالنايفة يتقدم، ولكن من الجانب الآخر أتابع الذيب قادم سالم بن عنزان بن خاتم العنزان النعيمي يتقدم هنا، يلازم على الصدارة، ينطلق أيضا مع البداية. ولكن أتابع القادم هملول من يصل مع ثالث المراكز عبد الرحمن بن يوسف بن عبد الملك العبد الملك القادم مع أيضا هذا الشعار المميز ورابع الأسماء. أتابع وصول من البدع ثامر بن علي بن سعيد آل بريس المري، شعار بن حلفان المتقدم في هذه اللحظات يقدم البدع. ولكن أتابع وصول من كفو محمد بن عبد الهادي بن حمد المري القادم مع هذه اللحظات. الله يا شوط العمانيات مشاهدينا الكرام، أين سوف يتجه من خلال هذه الأسماء والشعارات المميزة. ولكن أعود مع الذيب هناك على الصدارة. الله الشعار المميز هنا، ينطلق الشعار البرشلوني مع تواجد الذيب سالم بن عنزان الخاتم العنزان النعيمي مع البداية والصدارة وانطلاقة الذيب. ولكن بالنايفة هنا يتقدم أيضا مع شاهين، ينطلق ترحيب بن حمد وترحيب بالنايفة بشعاره بأداء شاهين المميز. ولكن أتابع حملول القادم مع ثالث المراكز عبد الرحمن بن يوسف بن عبد الملك العبد الملك مع ثالث المراكز مشاهدين الكرام. رابع الأسماء وصل البدع ثامر بن علي بن سعيد آل بريس المري القادم في هذه اللحظات. بن حلفان يتقدم هنا مع البدع مع رابع المراكز. خامس الأسماء وصول من كفو محمد بن عبد الهادي بن حمد المري. الله الأسماء، ولكن الأمور ما زالت هناك على الصدارة مع الذيب وانطلاقة الذيب المميزة. مشاهدين الكرام، ينطلق الذيب على أول المراكز، ولكن هملول يشكل الخطر،
ينطلق أيضا القادم بشعار عبد الرحمن بن يوسف بن عبد الملك. عبد الملك يتقدم هملول، والذيب هناك على الصدارة، ما زال بالبداية، ما زال أيضا يحافظ على هذا الأداء المميز والمسار هناك من خلال هذا الانطلاق. هملول هنا القادم بدأ أيضا يشكل المنافسة مع الذيب، وانطلاق أيضا مشاهدينا الكرام الذيب وهملول، وبالنائبة هنا مع شاهين يتابع الموقف ويتابع شعار بن حلفان قادم مع البدع ثامر بن علي بن سعيد آل بريص المري رابع وخامس الأسماء، وتابع كفو محمد بن عبد الهادي بن حمد المري يتقدم في هذه اللحظات. ولكن أعود إلى الصدارة. الله يا البداية، الانطلاق الثنائي، الانطلاق المميز، ونتابع الذيب وهملول في منافسة ثنائية في انطلاق وتحدي في هذا الشوط. ولكن بن عنزان هنا مع الصدارة يقدم الذيب، ولكن الأسماء بدأت بالاقتراب. مشاهدينا الكرام أتابع التحركات. الله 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 يا الصدارة. هملول على أول المراكز. عبد الرحمن بن يوسف بن عبد الملك آل عبد الملك ينطلق بالبداية والصدارة في هذه اللحظات. ولكن الذيب بن عنزان هنا يقدم الذيب سالم بن عنزان بالخاتم النعيمي. الله، بدأنا بالاقتراب، بدأنا بالعد التنازلي مشاهدينا الكرام. ولكن بالنائفة هنا مع ثالث المراكز، وتابع أيضا بن حلفان يغير من الجانب الآخر مع البدع ثامر بن علي بن سعيد آل بريص المري. الله الله. ولكن يتابع القادم، وصل معاند حمد بن علي بن محمد الكريبي، يصل في هذه اللحظات لينضم إلى هذه الأسماء المتقدمة. ولكن هنا تحركات من كفو محمد بن عبد الهادي بن حمد المري. ولكن أعود إلى الصدارة، أعود إلى البداية. الله، هملول على البداية، هملول على الصدارة مشاهدينا الكرام. ينطلق في أول المراكز هملول عبد الرحمن بن يوسف بن عبد الملك، ينطلق مع الصدارة، يغادر الجميع، ينطلق هملول مشاهدينا الكرام. ولكن الذيب القادم مع ثاني المراكز سالم بن عنزان الخاتم العنزان النعيمي، والقادم كفو محمد بن عبد الهادي بن حمد المري قادم مع ثالث المراكز مشاهدينا الكرام. معارض هناك ايضا يصل لحمد بن علي بن محمد الكريبي المري. ولكن اعود مع هملول شوط العمانيات مشاهدينا الكرام هنا مع هملول. ولكن كفو قادم مع اللحظات الاخيره يغير على الصداره. محمد بن عبد الهادي بن حمد المري ينطلق مع الصداره، يقدم كفو في هذا الشوط. الله، كفو على الصداره، يغادر الجميع، ينطلق بناموس هذا الشوط. كفو هنا مع هذا الشوط. ولكن يعود هملول عبد الرحمن بن يوسف بن عبد الملك. الله، هملول قادم مع اللحظات. ولكن كفو مع الصدارة، كفو مع البداية، يذهب بناموس هذا الشوط ويذهب بناموسه هناك إلى ميدان الشهيد، إلى الأشقاء في دولة الكويت. هنا مع كفو تهانينا والناموس لمحمد بن عبد الهادي بن حمد المري على هذا الفوز والانتصار. ثاني المراكز وصل هملول عبد الرحمن بن يوسف بن عبد الملك آل عبد الملك. ثالث المراكز وصل الذيب سالم بن عنزان الخاتم العنزان النعيمي. ورابع المراكز مشاهدينا الكرام وصل معاند حمد بن علي بن محمد الكريبي المري. وخامس المراكز مشاهدينا الكرام هنا وصل البدع من وصل في خامس المراكز لثامر بن علي بن سعيد آل بريص المري. هكذا كانت النتيجة مشاهدينا الكرام متابعينا في كل مكان. تهانينا والناموس لمالكي كفو على هذا الفوز والانتصار. من خطف ايضا شوط العمانيات القعدان الثنايا قبل لحظات نهني مالكي كفو على هذا الفوز
والانتصار. هنا لحظات الوصول مشاهدينا الكرام والتوقيت الزمني ولحظة وصول كفو إلى خط النهاية. نتابع من خلال الإعادة هنا كفو وصل ب 12 دقيقة 55 ثانية 7 أجزاء من الثانية، وذهب أيضا بالسلامات إلى أهالي ميدان الشهيد. نهني محمد بن عبد الهادي بن حمد المري ثاني المراكز. وصل هملول لعبد الرحمن بن يوسف بن عبد الملك آل عبد الملك 12 دقيقة 56 ثانية 9 أجزاء من الثانية. تهانينا والناموس. بينما وصل في ثالث المراكز مشاهدينا الكرام وصل الذيب لسالم بن عزام بن خاتم العنزان النعيمي. وتوقيته الزمني ولحظة وصول مشاهدينا الكرام نتابع هنا الذيب 13 دقيقة 7 ثواني 7 أجزاء من الثاني. تهانينا والناموس للجميع. بسم الله الرحمن الرحيم. أيها الحفل الكريم مشاهدينا مستمعينا الأفاضل، أجدد لكم التحية مرة أخرى. أرحب بكم أجمل ترحيب في هذه الانطلاقات المميزة في هذه الأمسية التراثية التي شاهدنا بها التحدي مع أشواط المنافسة وأشواط الأصايل، أشواط هذا التراث العريق، رياضة الآباء والأجداد، رياضة سباقات الهجن العربية الأصيلة. انطلاقة الشوط السابع لفئة الثنايا بكار ينطلق من مسافة 8 كيلومترات. هناك سيارة تنتظر وتترقب هذه الأسماء الكبيرة، رصدت لصاحبة المركز الأول. نتابع المنافسة ونتابع التحدي في 8 أيام هذا المهرجان المتواصلة في هذه المنافسة المشرفة. نتابع التحدي ونتابع المنافسة مباشرة. أول المراكز تتواجد مهيضة لعلي بن سعد بن جابر النابت المري، ينطلق مع الصدارة، يتواجد في مقدمة هذا الشوط مسيطرا على المركز الأول. بينما المركز الثاني تأتي في المركز الثاني في هذه المنافسة لحظات ونوافيكم بصاحبة المركز الثاني. بينما المركز الثالث أتابع حضور هي من تحتل المركز الثاني مشاهدينا مستمعين الأفاضل لحمد بن علي بن جابر بن حنزاب المري، يأتي مباشرة في هذه المنافسة المميزة، يصل مع المركز الثاني مشاركا في هذا التحدي. بينما المركز الثالث أتابع الأسماء والشعارات المتواجدة والمشاركة في هذا التحدي والمتواجدة في هذه المنافسة المميزة. نتابع الأسماء الكبيرة ونتابع الشعارات المميزة. المركز الثالث سلهودة لمحمد بن عبد الهادي بن محمد بن مبارك بن نايف الهاجري يتواجد مشاركا في هذا الانطلاق في هذا التحدي. بينما هنا اسم يتدخل يتسلل بدوره من موقع إلى موقع، وصل مباشرة إلى موقع الصدارة. تتواجد الفاتنة لمحمد بن علي بن سالم الجربوع المري، يقدم لنا عطاءات الفاتنة التي بدأت تنطلق بدورها إلى الصدارة وإلى التحديات الأولى. بينما المركز الرابع أتابع شعار العطية غادم مع كتائب المنطلقة والمشاركة في هذا المسار المتميز. علي بن عبد العزيز بن خالد العطية يتواجد مع كتايب التي تحتل المركز الرابع. بينما المركز الخامس سلهودة بن نايفة مشاركة متواجدة في هذا التحدي، منطلقة مباشرة، منطلقة مع المركز الخامس لمحمد بن عبد الهادي بن محمد بن مبارك بن نايف الهاجري، يتواجد في هذه المشاركة المميزة. هذا الشعار التاريخي، هذه النتيجة مشاهدينا مستمعين الأفاضل للخمس المراكز الأولى، للخمس الأسماء المميزة التي تسيطر على دائرة النداء والإذاعة. بأول نداء أتممت على مسامعكم بالوفاء والتمام. نعود مباشرة مع الصدارة، نعود مع تحديات المقدمة ومع الانطلاقة الأولى. الفاتنة مع البداية ما زالت تسيطر، تنطلق مع الصدارة، تتواجد محافظة على صدارة هذا الشوط. الفاتنة لمحمد بن علي بن سالم
الجربوع المري يشارك، ولكن كتايب غادمة في هذا الانطلاق، متواجدة في هذا التحدي حاملة الرقم 1، والآن تتواجد في صدارة هذا الشوط بقيادة علي بن عبد العزيز بن خالد بن عبد الله العطية. في رصيدها سيارة في مهرجان الأمير الوالد. تتابع هذا التحدي، تشارك في هذه المنافسة أحد النجوم الساطعة في هذا العالم الساحر، واحد الشعارات الكبيرة الذي دائما يتواجد في هذه المحافل الرئيسية، شعار العطية. يتقدم ينطلق مع الصدارة مع كتايب لعلي بن عبد العزيز بن خالد بن عبد الله العطية، بينما المركز الثاني الفاتنة متواجدة مشاركة في هذه المنافسة بقيادة محمد بن علي بن سالم الجربوع المري. يتواجد هنا منطلق مع المركز الثاني، منطلق في موقع التحدي والمنافسة، بينما المركز الثالث وصلت حضور بقيادة حمد بن علي بن جابر الحنزاب الذي يشارك منطلقا في هذه المنافسة، متواجد في موقع التحدي، يحتل المركز الثالث بتواجد حضور بهذا الحضور المميز مع هذه الشعارات الجميلة التي تنطلق في هذه المنافسة المميزة. بينما المركز الرابع أتابع الشعارات المتواجدة والمنطلقة في هذا التحدي. نتابع هنا الجازي بأول نداء وصلت مباشرة إلى موقع التحدي والمنافسة بشعار محمد بن عبد الله بن محمد بن سعيد العجمي، ينطلق مشاركا في هذا التحدي حاضرا. بينما المركز الخامس اسم جديد بدأ يتدخل في دائرة الصراع والنزاع من أجل الناموس ومن أجل الانتصار. وصلت روعة لناصر بن سالم بن سليمان الدوحاني، غادم بطموحات وآمال أهالي السلطنة، منطلق في هذه المشاركة مع روعة، في روعة المنظر، في هذا المنظر المميز، في هذه الأجواء الجميلة التي نشاهدها على أرضية ميدان التحدي، ميدان الشحانية. نتابع المنافسة ونتابع هذا التحدي، وهذه نتيجتنا للخمس المراكز الأولى التي تسيطر على دائرة النداء والإذاعة. نتابع الأسماء الكبيرة والشعارات المميزة التي تشارك في هذا المهرجان الكبير. نتابع التحدي ونتابع المنافسة مباشرة. هناك كتايب تنطلق مع الصدارة، متواجدة في موقع التحدي والمنافسة مع شعار العطية الذي ينطلق مع الصدارة ويتواجد باحثا عن الانتصارات، باحثا عن النواميس، الشعار الذي دائما يتواجد في هذه المنافسات المميزة. كتايب بقيادة علي بن عبد العزيز بن خالد بن عبد الله العطية ينطلق مباشرة في أحد كتائبه المميزة الذي ينطلق بها مشاركا في هذا الشوط المميز. بينما المركز الثاني الفاتنة متواجدة منطلقة في هذا التحدي بقيادة محمد بن علي بن سالم الجربوع المري، تصل مباشرة إلى المركز الثاني. بينما المركز الثالث بن حنزاب حاضر مع تواجد حضور التي تتسلل بدورها إلى المركز الثاني بمتابعة حمد بن علي بن جابر الحنزاب المري الذي يتابع هذه المنافسة، يراقب هذا التحدي الجميل بتواجد حضور على المركز الثاني، الفاتنة على المركز الثالث. بينما المركز الرابع أتابع روعة تنطلق بشعار ناصر بن سالم بن سليمان الدوحاني، ضيوف مشاركين غادمين وحاضرين من أجل هذا المهرجان متواجدين. بينما المركز الخامس أتابع الجازي بشعار محمد بن عبد الله بن محمد بن سعيد العجمي يشارك في هذه المنافسة، يتقدم منطلق في مسار هذا الشوط مع تواجد الجازي التي تحتل المركز الخامس. هذه نتيجتنا مشاهدينا مستمعين الافاضل للخمس المراكز الاولى، للخمس الاسماء الكبيره التي تسيطر على دائره النداء والاذاعه، على دائره الصراع والنزاع من اجل الناموس ومن اجل الانتصار. نتابع المنافسه في هذه الرياضه المميزه، في هذه الاجواء الجميله، في هذه القنوات الناقله لهذا المهرجان الكبير، قناه الريان الفضائيه وقناه الدوري والكاس، ناقلتا
لهذه الأحداث الجميلة، لهذه المنافسة المشرفة، مع انطلاقة هذه الشعارات الكبيرة التي تنطلق باحثة عن الناموس. نعود مع البداية، نعود مع صدارة الشوط. كتايب العطية ما زالت تنطلق مع البداية، والعطية ما زال منطلق في صدارة هذا الشوط. ما تنطلق في هذا التحدي، ما ضاغت طعم الهزيمة في رصيدها سيارتين، والعطية يقدم لنا أحد كتائبه الذي يحافظها والذي ينطلق بها مشاركا بها في هذا المهرجان الكبير. علي بن عبد العزيز بن خالد بن عبد الله العطية يشارك مع كتائب 1500 متر يا مضمرين، هي من تفصلنا عن ناموس هذا الشوط وعن الانتصار وعن السيارة التي رصدت عند خط النهاية. بينما المركز الثاني حضور حاضرة ومتواجدة بشعار حمد بن علي بن جابر بن حنزاب المري ينطلق هنا مشاركا على المركز الثاني. بينما المركز الثالث وصلت الجاسي مشاركة منطلقة مع المركز الثالث بقيادة محمد بن عبد الله بن محمد بن سعيد العجمي. ورابعا الفاتنة لمحمد بن علي بن سالم الجربوع المري. بينما المركز الخامس وصلت مهيضة لعلي بن سعد بن جابر النابت المري. مع مهيضة يشارك، مع مهيضة ينطلق في المرتبة الخامسة. ولكن الكيلومتر الأخير، الكيلومتر الخطير، كتايب ما زالت هي الغائدة والمنطلقة في زمام الأمور، متربعة على عرش الصدارة، باحثة عن السيارة الثالثة برصيدها وبهذا الشعار المميز الذي يتابعه العطية. علي بن عبد العزيز بن خالد بن عبد الله العطية بدأ ينفرد، بدأ يغرد وحيدا خارج السرب في هذه الانطلاقة المميزة، في هذا التحدي الجميل. نتابع هذا الانطلاق المميز، هذا التحدي مع انتو تواجد كتايب التي تنطلق في الصدارة بدون أوامر وبدون تحريكات. كتايب العطية تنطلق مباشرة، الجاسي على المركز الثاني تتسلل مباشرة بقيادة محمد بن عبد الله بن محمد بن سعيد العجمي. ولكن نعود مع العطية، نعود مع كتايب التي ما زالت تنطلق وتسيطر على زمام الأمور. العطية وكتايب في هذا الانطلاق الجميل، في هذا التحدي المميز، بدون أوامر وبدون تحريكات. كتايب تنتزع الناموس وتحقق هذا الانتصار بدون منافس على الإطلاق. كتايب تنطلق مباشرة تحقق هذا الانتصار، تفوز بناموس هذا الشوط. السيارة مع كتايب، وكتايب تفوز بناموس هذا الشوط. تهانينا لعلي بن عبد العزيز بن خالد بن عبد الله العطية على فوز كتايب وتحقيقها للإنجاز. تهانينا وسلام للعطية، سلام. المركز الثاني وصلت الجازي محمد بن عبد الله بن محمد بن سعيد العجمي. المركز الثالث وصلت حضور لحمد بن علي بن جابر الحنزاب المري. المركز الثالث الفاتنة لمحمد بن علي بن سالم الجربوعي المري. المركز الرابع المركز الرابع وصلت الفاتنة لمحمد بن علي بن سالم الجربوعي المري. المركز الخامس وصلت روعة لناصر بن سالم بن سليمان الدوحاني. هكذا مشاهدينا الكرام مستمعينا الافاضل تابعتم معنا المنافسة والتحدي في هذه الأمسية التراثية المتميزة التي شاهدنا بها انطلاقة الأسماء والشعارات الكبيرة. فكانت كتائب حاضرة من البداية، متواجدة في هذه المنافسة، محققة ناموس هذا الشوط بدون أوامر وبدون تحريكات. جاءت بتوقيت زمني وغدر مسافة 8 كيلومترات 12 دقيقة 45 ثانية بالوفاء والتمام. تهاني وناموس لعلي بن عبد العزيز بن خالد بن عبد الله العطية على فوز كتايب بناموس هذا الشوط. المركز الثاني الجازي 12 دقيقة 50 ثانية بالوفاء والتمام. تهانينا والناموس لمحمد بن سعيد العجمي على فوز الجازي في المركز الثاني. محمد بن عبد الله بن محمد بن سعيد العجمي. المركز الثالث وصلت حضور 12 دقيقة 56 ثانية 7 أجزاء من الثانية. تهاني والناموس لحمد بن علي بن جابر الحنزاب على فوز حضور في المركز الثالث. تهانينا والناموس لجميع الفائزين. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله نبدأ وعليه نتوكل ومنه دائما وأبدا
نطلب السداد والتوفيق يا رب العالمين. مشاهدينا الكرام، متابعينا الأعزاء، نرحب بكم أجمعين في مساء يومنا الثامن من عمر هذا المهرجان المقام على سيف حضرة صاحب السمو الشيخ تميم بن حمد آل ثاني أمير البلاد المفدى، حفظه الله ورعاه من كل شر ومكروه، لنستمتع معكم حملنا الكريم ومع منافسات سن الثنايا ومع مسافة 8 كيلومترات، المسافة الماراثونية التي تجمعنا بهذه الشعارات، شعارات يا أبناء القبائل، شعارات يا أبناء دول مجلس التعاون الحاضرين والمتواجدين على أرضية ميدان التحدي. مرحبا بجميع الضيوف، مرحبا بجميع عشاق هذه الرياضة والحاضرين والمتابعين خلف شاشة قناة الريان الفضائية، الشاشة الناقلة لأحداث ووقائع هذا المهرجان وهذا الموروث الشعبي. لنبدأ بحضراتكم للنداء مع الأسماء الخمسة الأولى، مذكرين بجائزة هذا الشوط نيسان بترول ستيشن. الله يا الأسماء الحاضرة والمتواجدة والمنطلقة والباحثة عن اختطاف سيارة هذا الشوط، عن اختطاف نقطة هذا الشوط. المركز الأول تقدم مطرق على المركز الأول خليفة بن حمد بن خليفة العطية مقدما لنا انطلاقة البداية. المركز الثاني التواجد من الدولي زايد بن سعيد بن لجبع الخيارين مقدما لنا شعاره بانطلاقة المركز الثاني. ثالثا العرين على المركز الثالث عبد العزيز بن حسام بن زيد بن نديله المري. المركز الرابع الرماس لهجن السيلية المالكة والمقدمة لنا الرماس. هذا الشعار الذي شاهدناه في هذا المساء في أشواط الرموز حينما كان من أقوى المنافسين وأتى وصيفا للشلفة والخناجر ليحضر بانطلاقة شعار السيلية بانطلاقة المركز الرابع. المركز الخامس شديد طالب بن مسلم بن طالب بن عقيل المري مع المركز الخامس. ومع ختام النداء للأسماء الخمسة الأولى المتقدمة والحاضرة في مسيرة شوطنا الثامن، لنرى ونتابع معكم هذه الانطلاقة ولنشاهد هذه اللقطة الجميلة التي ترصد لنا من أيمنة الميدان هذه الصورة الواضحة، الصورة الرائعة، الصورة الجميلة لانطلاقة هذه الأصال الحاضرة ولتواجد الثنايا القعدان. أعود بحضراتكم لأتابع معكم حفلنا الكريم مجريات المقدمة والصدارة، مجريات البداية والإثارة وانطلاقة مطرق على المركز الأول. مطرق تعود الملكية بشعار العطية خليفة بن حمد بن خليفة العطية من يقدم لنا هذا العطاء الكبير من انطلاقة مطرق على البداية وعلى المركز الأول. المركز الثاني شعار الخيارين يقدم لنا شعار مميز، شعار يملأ العينين بحضوره. الخيارين يرافق الدولي بانطلاقته بأداء دولي جميل، يحضر الدولي لزايد بن سعيد بن لجبع. الخيارين زايد يتواجد ليزيد من النقاط لصالح هذا الشعار، ليزيد من سجلاته الحافلة في أيها الحفل الكريم، ليتواجد مع المركز الثاني. المركز الثالث هجن السيلية، هجن السيلية حاضرة مع الرماس. الرماس في رمسة مسائية، يحضر الرماس بانطلاقة المركز الثالث. كمبيوتر الشحانية يقل لي في رصيده سيارتين. وصاحب هذا الشوط في مهرجان المؤسس وفي مهرجان الأمير الوالد ليتواجد الرماس بشعار هجن السيلية على المركز الثالث في موقع استراتيجي يراقب الأسماء المتقدمة، يراقب حوار وانطلاقة مطرق وكذلك حوار وانطلاقة الدولي ليتواجد على المركز الثالث الرماس لهجن السيلية عبد الله بن سعيد
العيد من يمتلك هذا الشعار والداعم الرسمي لهذا الشعار ومن يمتلك الرماس المركز الرابع. أتابع بهذه اللحظات يا لحالات الصدف حامل الرقم 4 يتواجد على المركز الرابع. الباز، ماركة الباز، سلالة الباز تحضر في مثل هذا اليوم وبمثل هذه المنافسات. تبحث دائما هذه السلالة عن الإنجاز، عن الفوز، عن التتويج. ينطلق الباز ويحمل لنا شعار من طفله محمد بن سعيد بن محمد بن طفله المري من يمتلك الباز اللي على المركز الرابع. المركز الخامس والخامس هنالك القادم شديد يحضر في وقت الشدة، يحضر في وقت القوة، في وقت المنافسة، ليحضر حاضرا بشعار بن عقيل. بن عقيل من يواصل انطلاقة شديد على المركز الخامس. طالب مسلم بالطالب بن عقيل. يا طالب جماهير هذا الشعار يطالبونك باختطاف نقطة هذا الشوط وباختطاف ناموسه مع شديد الحاضر على المركز الخامس. ومع ختام ندائنا الثاني للأسماء الخمسة الأولى المتقدمة بدأنا نقترب بهذه اللحظات من منتصف المسافة، من منتصف المسيرة. بدأت تنتصف بهذه اللحظات أو بدأنا نشارف على لافتة 4 كيلومترات. الله يا الخيارين، يقدم لنا الدولي من تسلل بهذه اللحظات على المركز الأول وعلى الصدارة. بهذه اللحظات تنتصف المسيرة وتنقضي 4 كيلومترات. لنتابع معكم 4 كيلومترات متبقية مرافقة لها الإثارة، مرافقة لها الندية، مرافقة لها الاشتياق لمن يختطف ناموس ونقطة هذا الشوط. إلى البداية نعود إلى الدولي بانطلاقه الدولي بانطلاقه وأداء الجميل على البداية وعلى المقدمة. تعود الملكية لزايد بن سعيد بن لجبع الخيارين الهاجري بمهاجرة نحو الناموس، بمهاجرة نحو خط النهاية، نحو اختطاف واختطاف سيارة هذا الشوط نيسان بترول ستيشن. الله يا الدولي مسيطر على البداية. المركز الثاني يتواجد مطرق على المركز الثاني، يحضر بحضور شعار خليفة بن حمد بن خليفة العطية على المركز الثاني. المركز الثالث المركز الثالث يتواجد الرماس هجن السيلية حاضرة مع الرماس. يا هل ترى يحافظ الرماس على شوطه بهذه الانطلاقة أم يكون هنالك راي آخر من الأسماء الحاضرة من الأسماء المتواجدة؟ لنرى يا فراج انطلاقة وتقدم الرماس على المركز الثالث. هذا السؤال اللي يطرح نفسه، هل يحافظ الرماس على مركزه؟ هل يحافظ على أيضا هذا الشوط أم يكون هنالك رأي آخر من الأسماء الحاضرة والمتواجدة؟ التساؤلات ما زالت مع مجريات هذا الشوط ومع لافتة 3 كيلومترات. رابعا نتابع شعار بن طفله أو هنالك القادم شديد. طالب مسلب الطالب بن عقيل يواصل الانطلاق من المركز الخامس حتى المركز الرابع لياتي على المركز الرابع بهذه اللحظات. طالب مسلب الطالب بن عقيل مقدما لنا شديد. خامس الأسماء يتقدم الباز محمد بن سعيد بن محمد بن طفله المري مع المركز الخامس. ولكن إلى البداية نعود. شوف الفارق على الكادر الأسفل، هذه المسافة التي بدأ يصنعها الدولي بهذه اللحظات ليقدم لنا الفارق، ليقدم لنا الانطلاق، ليبدأ بالمهاجرة الخيارين مع انطلاقة الدولي على البداية ومع تقدم الدولي على الصدارة متربعا بشعاره على مجريات الشوط حاضرا ومحافظا على الصدارة ليبدأ بموادعة الأسماء الحاضرة، ليبدأ بالإقلاع والتحليق على أرضية ميدان الشحانية، على أرضية ميدان التحدي، ليعلن التحدي ويعلن بأنه المبارز القوي والصانع للمبارزة في انطلاقة البداية والصدارة. ولكن صاحب هذا الشوط بدأ يتحرك في هذه اللحظات، بدأت
تتحرك آمال عشاق الشعار هجن السيلية مع انطلاقة وتقدم الرماس يحضر لينطلق على المركز الثاني. هجن السيلية قادمة وكذلك المركز الثالث غدوم مطرق خليفة بن حمد بن خليفة العطية على المركز الثالث. دعونا نكتفي بالأسماء الثلاثة الأولى ومثلث الناموس، ولكن البداية المركز الأول الإثارة الأقرب للسيارة الأقرب للتتويج الدولي على المركز الأول على الصدارة. اذهب يا الدولي، اشرد يا الدولي. الرماس قادم هجن السيلية قادمة بجماهيرها، قادمة بعشاقها، قادمة بشعارها على المركز الثاني مع الرماس. ولكن البداية 1500 متر ما يفرقنا عن خط النهاية عن الناموس وعن التتويج. ومع انطلاقة الدولي زايد بن سعيد بن لجبع الخيارين يزيد النقاط حتى هذه اللحظات بالانجازات والسجلات مع انطلاقة الدولي. لكنني ارى سيل جارف، سيل كبير بأدائه مثير بإبداعاته. هنالك الرماس مطرق الرماس مع المركز الثاني والثالث. هجن السيلية هجن العطية قادمة بهذه اللحظات. ولكن الخيارين لا خيار لك يا الخيارين. اذهب فالناموس أمامك، خط النهاية يقف حبا وطربا وتقديرا وعشقا لصاحب المركز الأول للأقرب لاختطاف الناموس وهو الدولي. الله يا الدولي زايد بن سعيد بن لجبع الخيارين الهاجري. لكن الرماس يطالب بالمحافظة على هذا الشوط، في أيضا النقطة الثالثة في هذا الموسم وفي أيضا مهرجاناتنا الكبيرة. حضر في مهرجان المؤسس، حضر في مهرجان الأمير الوالد وحافظ على هذا الشوط ليحافظ في مهرجان أمير البلاد. ليتواجد الرماس معلنا بأنه القوي الأجدر في هذا الشوط. الرماس هجن السيلية الخيارين الدولي. الرماس الدولي الرماس بدون أي تعليمات. الله يا هجن السيلية تنتزع سيارة هذا الشوط. نيسان بترول ستيشن يذهب بالرماس في رمسة مسائية جميلة، رمسة مسائية رائعة، رمسة مسائية وإثارة ولا أروع يا هجن السيلية. وعبد الله بن سعيد العيدة لك الثانية، لك الحب والتقدير من قدم ومالك. أيضا الرماس الفائز والحائز على المركز الأول في شوط مليء بالحماس. يحضر الرماس خاطفا أول المراكز وللمعلومة بدون أي تعليمات. عصات راق دوامنا، عصات في بطانه، لم يتحرك الآلي أبدا. الثاني والتبريكات لهجن السيلية على هذا الفوز المستحق. وللمعلومة السيارة الثالثة في هذا الموسم وفي هذا الشوط خصيصا. المركز الثاني الدولي لزايد بن سعيد بن لجبع الخير المركز الثالث. ووصل مطرق الخليفة بن حمد بن خليفة العطية المركز الرابع. وصل شاهين محمد بن علي بن نور المركز الخامس. شديد للطالب مسلب بالطالب بن عقيل المري. مشاهدينا الكرام متابعينا الاعزاء، تابعنا معكم منافسة في هذا الشوط وشاهدنا من حافظ على ايضا شوط الثامن في هذا المهرجان وهو الرماس. من رافقنا في هذا الحماس ورافقنا في هذه الانطلاقة لهجن السيلية، لهجن عبد الله بن سعيد العيدة، له الثاني على هذا الفوز المستحق وعلى اختطاف رماس للمركز الأول. توقيته الزمني لحظة الوصول ولحظة التتويج ولحظة قدومه إلى خط النهاية معلن الفوز والناموس. 13 دقيقة ثانيتين 33 جزء من الثانية. الثاني التبريكات لهجن السيلية على هذا الفوز المستحق المركز الثاني. كان الوصول مشاهدينا الكرام من قبل الدولي، ما قصر الدولي الله يقول الحق. 13 دقيقة 4 ثواني 84 جزء من الثانية. الثالث الخالد زايد بن سعيد بن لجبع الخيارين. المركز الثالث كان الوصول من قبل مطرق 13 7 44 جزء من الثانية. الثاني التبريكات نزف لمالك مطرق خليفة بن حمد بن خليفة العطية.
الله الرحمن الرحيم. أسعد الله مساءكم جميعا أعزائي المشاهدين بكل خير. أرحب بكم أجمل ترحيب بمساء يوم السبت الموافق 6 من شهر أبريل لعام 2019 للميلاد، حيث تستكمل فعالية هذا المهرجان الختامي السنوي الكبير على شرف سيف أمير البلاد المفدى حفظه الله. بهذا اليوم تستمر الانطلاقات لفئة الثنايا. أعلنت قبل قليل انطلاقة شوط التاسع بمجموعة الأشواط بالفترة المسائية، شوط خصص للثنايا البكار. الجائزة سيارة نيسان بترول ستيشن للفائز بالمركز الأول. شعارات مميزة، أسماء عديدة تنطلق وتتنافس فيما بينها من أجل الحصول على هذه السيارة وهذه النقطة الغالية من هذا المهرجان الغالي. نذهب لنتعرف على مجريات وتفاصيل رحلتنا المقررة لهذا السن، وهي 8 كيلومترات، مسافة كافية سنشاهد من خلالها المنافسة الجادة التي ستدور ما بين هذه الأسماء، ستدور ما بين هذه الشعارات القوية. أذهب مباشرة إلى موقع البداية، نجد التي تقدمت متعبة خليفة بن حمد بن خليفة العطية من يقدم متعبة على المستوى الأول، بينما المركز الثاني الوجود من الصمود هزاع بن عجلان بن مبارك المظفر الهاجري يقدم الصمود على المستوى الثاني بهذه اللحظة، بينما المركز الثالث الوصول من الماسة سالم بن عنزان بن خاتم النعيمي يقدم الماسة على المستوى الثالث. المركز الرابع، ناخذ المركز الرابع نتراجع قليلا لكي نتعرف على بقية الأسماء. الحذرة لهجن السيلية من تتقدم إلى المستوى الرابع بأولى انطلاقة هذا المسار، بينما المركز الخامس شوف الأسماء القادمة والتي بدت بالتقدم والظهور للحاق بالمجموعة الخماسية الأولى التي ما زالت تتقدمها هناك. شعار الجريان من يتقدم الأسماء متعبة، بينما المركز الخامس وصلت في المركز الخامس هذه حربة مبارك بن محمد بن زايد المطوع الخيارين. هذه النتيجة للخمس المراكز الأولى المتقدمة والمنطلقة بمسار وتحديات شوطنا التاسع بضمن مجموعة الأشواط بالفترة المسائية. شوط لا يقل أهمية عن الأشواط السابقة، حاملا معه هذه الأسماء القوية بهذا المهرجان الغالي. أتت للمشاركة هذا المهرجان الذي يحتضن هذه الشعارات، يحتضن هذه الأسماء التي أتت من مختلف ميادين دول المجلس للمشاركة بهذا المهرجان. أعود مباشرة إلى موقع البداية، أعود من جديد إلى موقع الصدارة. متعبة التي تتصدر الأسماء منذ البداية الأولى لإعلان رحلة هذا المسار. متعبة ويقدمها خليفة بن حمد بن خليفة العطية. المغامر سعيد بن بطي الزعبي بمتابعة عملية التضمير مقدما لمتعبة المنطلقة على مقدمة الشوط منذ البداية الأولى لإعلان هذا المسار، بينما الصمود من تاتي على المركز الثاني. هزاع بن عجلان بن مبارك المظفري الهاجري تتقدم بدورها إلى المستوى الثاني، مستوى يسمح لها بالمنافسة والتغيير إلى المقدمة عندما يطلب منها المساير بالانطلاق، بينما الماسة في المركز الثالث سالم بن عنزان بن خاتم النعيمي من يقدم الماسة بالمجموعة الثلاثية الأولى على المركز الثالث في هذه اللحظة، بينما هجن السيلية تتقدم مع الحذرة إلى المستوى الرابع. بدأت تقلص الفارق ما بينها وما بين المجموعة الثلاثية الأولى التي تتقدمها متعبة منذ البداية الأولى بمتابعة الصمود والماسة على الموقعين الثاني والثالث. الحذرة لهجن السيلية تتواجد في المركز الرابع، بينما المركز الخامس شاهد الأسماء التي بدت بالتقدم والظهور للحاق بالمجموعة الرباعية التي بدت تشكل الفارق ما بينها وما بين بقية الأسماء. هذه الشمالية محمد بن طالب بن محمد بن عقيل النابت من يقدم الشمالية التي تنطلق بدورها إلى المستوى الخامس من خلال ندانا الثاني بهذا المسار. ما زالت المسيرة تسير، مسيرة الثنايا بشوطها التاسع مستمرة، حاملة معها هذه الأسماء القوية، هذه الأسماء المميزة. شعارات أخرى تتواجد خلف المراكز الأولى، انتظر قدومها وظهورها عند لافتة 2 كيلومترات. هناك تبدأ الأسماء بالاقتراب من بعض، هناك يبدأ التغيير ما بين المواقع من موقع إلى أفضل. الجميع يبحث عن موقع الصدارة، الجميع
الجميع يبحث عن موقع البداية، يبحث عن هذه النقطة الثمينة من هذا المهرجان الكبير، من هذا المهرجان الغفير الذي يحتضن هذه الأسماء. إذن هذه متعبة ما زالت تتصدر الأسماء، متعبة ما زالت تتقدم. هذه المجموعة القوية يقدمها بهذا المستوى خليفة بن حمد بن خليفة. العطية يقدم متعبة على المستوى الأول منذ البداية الأولى لإعلان هذه الرحلة. الماسة بدأت تتقدم، سالم بن عنزاب بن خاتم النعيمي بدأت تغير إلى مستوى أفضل، تتقدم إلى المستوى الثاني عند انتصاف مسافة السباق. هنا 8 كيلومترات، قطعنا ال4 كيلومترات الأولى، دخلنا بال4 كيلومترات الأخيرة. المسافة المتبقية مسافة كافية لظهور الأسماء المتأخرة باللحاق بالمجموعة الأولى التي ما زالت تتقدمها متعبة منذ البداية إلى حتى هذه اللحظة. خليفة بن حمد بن خليفة العطية الماسة المركز الثاني بموقع جميل بهذا المسار. الماسة سالم بن عنزاب بن خاتم النعيمي من يقدمها بهذا الأداء الجميل، بينما الصمود في المركز الثالث. هزاع بن عجلان بن مبارك المظفري الهاجري تتواجد في المركز الثالث. هذه الثلاثية الأولى التي بدأت تبتعد عن بقية الأسماء، بدأت تتقدم عن بقية المشاركين المتواجدين بهذا الشوط والذين يحدوهم أمل التقدم وأمل الفوز والانتصار لاكتساب نقطة هذا الشوط، لاكتساب سيارة الشوط. الحذر الهجنة السيلية هي ما زالت على المركز الرابع بموقع مناسب للمنافسة في المركز الرابع بهذه اللحظة، بينما المركز الخامس شاهد الأسماء القادمة والتي بدأت بالتقدم. الشمالية في المركز الخامس محمد بن طالب بن محمد بن عقيل النابت. هذه الخماسية هنا تغلق الدائرة الإعلامية. هنا الخمس المراكز الأولى التي يسمح لها بالنداء. من أراد النداء فليتقدم، من أراد النداء فليتقدم لمنافسة متعبة والصمود، لمنافسة الماسة التي تتواجد على البداية منذ البداية الأولى. هنا الدائرة الثلاثية الأولى التي تتقدم بهذا المسار. كيلوين أو 3 كيلو، 3 كيلومترات الأخيرة الفاصلة عن النهاية، الفاصلة عن السيارة. متعبة ما زالت صامدة على البداية، لم تستسلم لجميع المحاولات، لم تستسلم لجميع المحاولات التي تأتي من جميع الأطراف. من هناك الصمود ومن الماسة التي يبدأ بالضغط القوي والمباشر منذ البداية الأولى لإعلان هذه الرحلة. ولكن الصمود، ولكن هناك الماسة، ولكن متعبة تتقدم هذه المجموعة. خليفة بن حمد بن خليفة العطية سعيد الزعبي بمتابعة عملية التضمير من يقدمها بهذا العطاء، من يقدمها بهذا الأداء. هذه متعبة ما زالت تتمسك بموقع البداية. هل ستواصل على نفس الأداء؟ هل ستواصل على نفس العطاء وتهدي مالكها نقطة هذا المساء، أم سيكون كلام آخر للماسة والصمود والأسماء القادمة الأخرى التي أشاهدها بدت بتقليص الفارق، بدت بتقليص الفارق لمنافسة المجموعة الثلاثية. متعبة على البداية، خليفة بن حمد بن خليفة العطية تتواجد على البداية والصدارة، تشارك بهذا المهرجان الكبير على شرف سيف أمير البلاد المفدى حفظه الله، الداعم الأول والمشجع الأكبر لهذه الرياضة هنا على دولة قطر الحبيبة. هذه متعبة على البداية. تقدمت الماسة، تقدمت الصمود، وصلت الحذرة، بدت بتقليص الفارق. لكن الكيلوين الأخيرة وين الأسماء المتأخرة؟ وين الأسماء المتأخرة؟ الثلاثية طارت بالسيارة، ولكن هجن السيلية تتقدم بدورها في مستوى جميل بموقع مناسب للمنافسة بالأمتار الأخيرة. العطية صامد مع متعبة، العطية مع متعبة. الله يا الصمود على المركز الثاني. الصمود هزاع بن عجلان بن مبارك المظفري الهاجري، سالم بن عنزاب بن خاتم النعيمي بدأ يقدم الماسة، بدأ يحرك الماسة، بدأ يكلم الماسة لانتزاع موقع البداية، لانتزاع موقع الصدارة. بالفعل هي من غيرت مجريات الأمور عطري لقطة للحذرة. وصلت الحذرة، هجن السيلية من يقدم الحذرة. ما زالت آمال هجن السيلية تتواجد مع الحذرة لقلب نتائج الشوط، لخلف نتائج الشوط. لكن الماسة سالم بن عنزاب بن خاتم النعيمي وصلت الحذرة مع هجن السيلية تغير ما بين المواقع من موقع إلى أفضل. ها هي الآن تصل إلى المستوى
بالمستوى الثاني، لكن انطلقت الماسة عندما حست بخطورة الحذرة، الأمتار الأخيرة، الكيلو المتر الأخير، الكيلو الأصعب بهذا المسار. بدأنا نقلص من أمتار الكيلو للوصول للسيارة. الماسة هي المدشنة لأمتار الكيلو الأخير، الكيلو الأصعب بهذا المسار، كيلو إصدار الأوامر والتعليمات. الماسة مع سالم بن عنزان بن خاتم النعيمي، الحذر مع حجن السهيلية، العطية مع متعبة ثالثا. لكن الماسة 800 متر الأخيرة، سالم بن عنزان بن خاتم النعيمي، وهناك الحذر مع حجن السهيلية بالمستوى الثاني. أصدرت التعليمات المباشرة لقلب نتائج الشوط، لكن الحذر هو الماسة، الحذر مع حجن السهيلية. الماسة ما طاعت، سالم بن عنزان بن خاتم النعيمي. عادت متعبة، خليفة بن حمد العطية يعود للمنافسة من جديد، لكن الماسة والحذر متعبة بالأمتار الأخيرة. لمن السيارة؟ الحذر هجن السهيلية، ولكن هجن الجريان. خليفة بن حمد العطية يقدم متعبة التي تعود من جديد، تعود إلى المستوى الذي انطلقت به منذ البداية. متعبة مع خليفة بن حمد بن خليفة العطية، الحذر مع حجن السهيلية، لكن العطية يحسم مجريات الشوط بالأمتار الأخيرة. لكن الحذر مع حجن السهيلية، خطيرة بموقع خطير. متعبة مع حجن الجريان، خليفة بن حمد بن خليفة العطية مع سعيد الزعبي بمتابعة التضمير. لكن السهيلية الحذر متعبة. سلام لمالك متعبة، خليفة بن حمد بن خليفة العطية مقدم لنا متعبة بمستوى جميل، بيدان وعطان مميز. سلام لمالك هجن الجريان، سلام لأيضا سعيد الزعبي مقدمها بهذا الأداء، تهانينا له والناموس. بينما الحذر لهجن السهيلية من جاءت ثانيا الماسة سالم بن عنزان بن خاتم النعيمي في المركز الثالث. في المركز الرابع الصمود هزاع بن عجلان بن مبارك المظفر الهاجري. والمركز الخامس كان الوصول من الظبي عبد الله بن سعيد بن محمد بن مسعود الأسود. هذه النتيجة للخمس المراكز الأولى المتقدمة بشوطنا التاسع. استطاعت وبكل قوة متعبة أن تحسم مجريات الشوط، مهدية مالكها أيضا خليفة بن حمد بن خليفة العطية نقطة شوطنا التاسع بمجموعة الأشواط بالفترة المسائية. وسيارة هذا الشوط هي من قادة الشوط منذ البداية، وأنهت الشوط باندفاع جميل، مهدية مالكها هذا الإنجاز، هذا الفوز، هذا الانتصار. هذه لحظة وصولها إلى خط النهاية، مهدية مالكها سيارة هذا الشوط قاطعة مسافة 8 كيلومترات بتوقيت زمني وقدر 12 دقيقة 55 ثانية 8 أجزاء من الثانية. تهانينا لسعيد بن بطي زعبي من تابع مسار متعبة بهذا الشوط. بينما الحذرة من جاء الثانية لهجن السهيلية 12 دقيقة 57 ثانية 35 جزء من الثانية. الماسة سالم بن عنزان بن خاتم النعيمي ثالثا 12 دقيقة 57 ثانية 71 جزء من الثانية. تهانينا والناموس لجميع الأخوة الفائزين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أيها الأخوة مشاهدينا ومتابعينا الكرام. انطلاقة شوطنا العاشر هنا نتابع وإياكم هذا الشوط وانطلاقته في هذه اللحظات. نتابع هنا هذه الأسماء المنطلقة وجائزة هذا الشوط نيسان بترول ستيشن للفائز بالمركز الأول. نتابع وإياكم هذه اللحظات الانطلاقة والاندفاع، وهنا الأسماء المنطلقة على المقدمة والصدارة. نتابع المركز الأول كفو اللي على المقدمة وعلى المركز الأول لعبد الرحمن بن راشد بن عبد الله الفهيدان المري على المركز الأول مع كفو اللي في المقدمة وفي الصدارة منطلق في هذه اللحظات. نتابع على المقدمة وبقيادة متعب بن عبد الله الفهيدان. هناك من يرافقه في عملية التضمير. بينما المركز الثاني والانطلاق مع المركز الثاني نتابع الباز لحمد بن عبد الهادي بن محمد بن نايفة هناك مع المركز الثاني في هذه اللحظات. المركز الثالث ومن يصلنا على المركز الثالث نتابع في هذه اللحظات مرعوب لحمد بن هزاع بن محمد
بن حبونه ايضا هنا في هذه اللحظات مع مرعوب اللي على المركز الثالث، منطلق في هذه اللحظات ومع انطلاقته في هذا الاداء مع المركز الثالث. المركز الرابع نتابع هنا في هذه اللحظات مشرف لحمد بن غانم بن سلطان الهديفي، هنا متواجد مع المركز الرابع في هذه اللحظات، منطلق في هذا الاداء هنا في هذه اللحظات مع المركز الرابع، بينما النقله على المركز الخامس ومن يصلنا في خامس المراكز. نتابع في هذه اللحظات اللي على المركز الخامس منيف لمحمد بن مسعود بن علي بن حمده المري اللي على المركز الخامس مع خامس المراكز. نتابع واياكم هذا الاداء والتميز والانطلاق في هذه اللحظات، ولكن بنعود الى التغيير اللي جرى وطرى على مقدمه هذا الشوط. نتابع واياكم المقدمه والصداره مع الباز اللي غير هنا الى مقدمه الشوط بشعار بن نايفه، الباز اللي على المركز الاول وعلى المقدمة. نتابع هنا لحمد بن عبد الهادي بن محمد بن مبارك بن نايفة الهاجري هنا في هذه اللحظات منطلق ومندفع في هذا الأداء مع المركز الأول ومع الصدارة. هنا نتابع في هذه اللحظات، بينما النقلة على المركز الثاني والمركز الثاني مرعوب لحمد بن هزاع بن محمد بن حبونه اللي على المركز الثاني في هذه اللحظات، منطلق ومندفع في هذا الأداء والتميز. بينما المركز الثالث ومن يصلنا مشرف لحمد بن غانم بن سلطان الهديفي على المركز الثالث في هذه اللحظات، منطلق ومندفع مع هذا الاداء. بينما ارى المركز الرابع هنا بن فهيدان كفو لعبد الرحمن بن راشد بن عبد الله ال فهيدان مع المركز الرابع منطلق. بينما المركز الخامس هنا ايضا المركز الخامس وشعار بن حمده ايضا متواجد مع منيف لمحمد بن مسعود بن علي بن حمده المري مع المركز الخامس. هذه النتيجة للخمس المراكز الأولى، الخمس المراكز الأولى. ونعود إلى الباز على المركز الأول. وركز يا فيصل، ركز يا أبو هادي، انطلاقة هنا ولا أروع مع الباز في المركز الأول وفي المقدمة والصدارة، والنيسان بترول ستيشن أيضا بالانتظار. وبينما المركز الثاني مرعوب يا مرعوب على المركز الثاني. كم شهد هذا ايضا القعود من انجازات من تحديات. مرعوب اللي على المركز الثاني منطلق لحمد بن هزاع بن محمد بن حبون اللي على المركز الثاني بانطلاقته على المركز الثاني. المركز الثالث والوصول مع ايضا مشرف يا سلام، وشعار احد العمالقه هناك حمد بن غانم بن سلطان الهديفي. يا سلام مع هذا الاداء والتميز مع مشرف وهنا في هذه اللحظات ومع الانطلاق. يا سلام على التحدي وايضا الاداء والتميز هنا في المقدمه ايضا مع المركز الثالث في هذا الاداء. بينما المركز الرابع ومن يصلنا على المركز الرابع انطلاقته ايضا في هذه اللحظات. نتابع هنا اول ندى وانطلاق ايضا جديد مع اللي وصل على المركز الرابع. هنا نتابع رداد لمبارك بن محمد بن زايد. نتابع في هذه اللحظات المركز الرابع هنا ومن يصلنا في هذه اللحظات. وينطلق جراح لخليفة بن حمد بن خليفة العطية، متواجد جراح في هذا الشوط، جراح الإنجازات هنا يتواجد في هذه اللحظات وينطلق ويندفع إلى المركز الثاني مباشرة. وهناك علي الخضيري أيضا من يتابع أيضا بانطلاقته في هذه اللحظات. وركز يا علي، ركز يا علي أيضا من قدم لنا جرعة أيضا هنا نتابع في هذا، وحصلت على احد رموز اللقايه وتوقيتها الافضل هنا في هذه اللحظات. ولكن نتابع ايضا هذا الانطلاق. بينما المركز الثالث والوصول من منيف لمحمد بن مسعود بن علي بن حمده المري على المركز الثالث، منطلق ومندفع في هذه اللحظات بهذا الاداء. ولكن نرى بن فهيدان بدا يتسلل، بدا يعود من جديد. بن فهيدان ايضا على المركز الثالث ينطلق ويندفع مع
كفو لعبد الرحمن بن راشد بن عبد الله الفهيدان. وركز يا متعب، ركز يا متعب، احد عمالقه التضمير من يرافقه ايضا في هذه اللحظات بانطلاقته بهذا الاندفاع بهذا الاداء. والنيسان بترول ستيشن بالانتظار، بينما هنا اسم جديد واول ندى هنا في هذه اللحظات، منطلق ومندفع في هذه اللحظات. هنا مشقي ايضا مشجي لحمد بن مبارك بن محمد الشايك الهاجري على المركز الرابع في هذه اللحظات. وركز يا حمد يا ابن مبارك ايضا متواجد برفقته في هذا الاداء والاندفاع. المركز الخامس ما زال هنا ايضا منيف لمحمد بن مسعود المري على المركز الخامس في هذه اللحظات. نتابع واياكم، ولكن بنعود الى المقدمه، بنعود مع اشرافنا على بوابه الثلاثة كيلومترات الاخيره على النيسان البترول ستيشن وعلى الحزام وعلى التحدي والتنافس. هنا نتابع واياكم في هذه اللحظات والانطلاق مع الباز والسلاله العريقه سلاله الباز، وانطلاقته في مقدمه الشوط في هذه اللحظات كما عودتنا هذه السلاله بالرموز والانجازات والتحديات. وهذا الشعار اللي معودنا دائما وابدا. هنا شعار بالنايفه اللي على المركز الاول على المقدمه على الصداره هنا في هذه اللحظات. ومع هذا الاداء شعار صوغان وشعار العديد ورعد والعديد من الانجازات. الله يا هذا الاداء، هذا الانطلاق والاندفاع مع الباز لحمد بن عبد الهادي بن محمد بن نايفه هنا في هذه اللحظات. ومن يرافقه فيصل يا فيصل هنا بانطلاقته على المركز الاول. بينما جراح قادم مع هذه اللحظات لخليفه بن حمد بن خليفه العطيه. يا سلام على هذا الاداء هنا في هذه اللحظات مع جراح اللي على المركز الثاني منطلق ومندفع في هذه اللحظات. شاهدنا جراح اللي على المركز الثاني يشكل الخطر الاكبر في هذا الشوط بانطلاقته. جراح اللي على المركز الثاني هنا، وعلي الخضيري ايضا من يتابع في هذه اللحظات على المركز الثاني منطلق ومندفع. بينما بن فهيدان ايضا من ايضا ياتي بالمفاجآت دائما يفاجئنا ايضا بهذه الانطلاقات القويه والاندفاعات. هنا نتابع كفو ايضا لعبد الرحمن بن راشد بن عبد الله الفهيدان على المركز الثالث. هنا نتابع في هذه اللحظات وعلى المركز الثالث. يا سلام هنا في هذه اللحظات ومع انطلاقه بن فهيدان على المركز الثالث ومع كفو بينما المركز الثالث. المركز الرابع نتابع مشجي ايضا على المركز الرابع هنا في هذه اللحظات لحمد بن مبارك حمد بن مبارك بن محمد الشايق على المركز الرابع منطلق في هذه اللحظات. المركز الخامس نعود هناك إلى مرعوب على المركز الخامس لحمد بن هزاع بن محمد المري على المركز الخامس. ولكن منيف يا سلام يا هذا الشوط يا هذا التحدي. كوكبة جماعية مع أيضا الست المراكز الأولى بمقربة من الآخر. هنا نتابع التحدي والتنافس وأيضا الإثارة. الله يا منيف أيضا بدأ يتسلل، بدأ يغير هذه اللحظات هنا مع الانطلاق. ولكن مرعوب أيضا قادم، ولكن بنعود إلى الباز. وركز يا أبو هادي، ركز يا فيصل، ركز مع انطلاقة الباز اللي في المقدمة ومع انطلاقته هنا. يا سلام يا الباز. حمد بن عبد الهادي بن محمد بن مبارك بن نايفة على المركز الأول على المقدمة على الأداء والتميز هنا في هذه اللحظات مع المركز الأول. بينما بن شايق قادم مع مشقي على المركز الثاني. حمد بن مبارك الشايق أيضا على المركز الثاني. المركز الثالث جراح لخليفة بن حمد بن خليفة العطية. يا سلام الله. بدأنا بالإثارة، بدأنا بالانطلاق، ولكن ارصدونا أيضا القدوم، ارصدونا ايضا كفو اللي ايضا عبد الرحمن بن راشد بن عبد الله الفهيدان. بينما ارى هناك شعار بن ذروه قادم في هذه اللحظات مع حرب لمحمد بن جر الله بن سعيد بن ذروه ايضا. وصيف السياره في مهرجان الامير الوالد. الله يا هذا الشوط، الله يا هذا الانطلاق والاندفاع. ولكن بنعود الى المقدمه والى الصداره الى التحديات الى الباز. ما زال الباز مع ايضا والكيلو المتر الأخير، الكيلو المتر الخطير، الكيلو المتر اللي ما بعده إلا السويك. الله
الله يا سلام يا سلام على هذا الأداء. بن شايك خطير، بن شايك خطير، بن شايك خطير. الله، ولكن الباز على المركز الأول، الباز على المقدمة، الباز على الصدارة. هنا هذه اللحظات لحمد بن عبد الهادي. بن نايفة بن شايك على المركز الثاني، مع أيضا مشقي ولا الباز، باز بن نايفة ولا مشقي بن شايك أيضا، ولكن حرب بن ذروة قادم على المركز الثالث. الله يا الحزام الأخضر، ولكن الباز يقوم راس وينتهي راس. الله يا الباز، الله يا السلالة العريقة، وسلمة يمينك يا أبو هادي، سلمة يمينك يا فيصل، ما شاء الله تبارك الله على هذا الأداء وهذا التميز. سلالة يا سلام يا سلالة الباز الغنية عن التعريف، وسلمة يمينك يا فيصل يا بن هادي. والتهنئة موصولة لمحمد بن عبد الهادي وللوالد عبد الهادي بن نايفة على هذا الفوز. سلام أيضا للنايفة كافة، سلام والتحية والاحترام مع الباز. قام راس وانتهى راس، ما شاء الله تبارك الله. تهانينا والناموس لحمد بن عبد الهادي بن محمد بن مبارك بن نايفة على هذا الفوز. تهانينا والناموس ساعة الوصول إلى خط النهاية، بينما وصل مشقي على المركز الثاني لحمد بن مبارك بن محمد بن أيضا الشايق الهاجري على المركز الثاني. قدم عرض ممتاز يشكر عليه. أيضا حرب من فاجأنا في الأمتار الأخيرة أيضا لمحمد بن جار الله بن سعيد بن ذروة البريدي. المركز الرابع رداد لمبارك بن محمد بن زايد المطوع الخيارين. المركز الخامس مشرف لحمد بن غانم بن سلطان الهديفي. الله يا هذا الشوط وانطلاقته واندفاعة هذا الشوط، شاهدنا الباز اللي قام راس وانتهى راس. يا سلام سلام بالنايفة، سلام بالنايفة. هنا ايضا هنا منجم السبق بالنايفة، ايضا من يصدر دائما وابدا في كل سنة ايضا من الانتاج، ويصدر ايضا مع هذه ايضا الاسماء القوية. تهانينا والناموس. توقيت الباز 12 دقيقة 2، ويضيف السيارة الثانية وأيضا في رصيد سيارة في الأمير الوالد 12 دقيقة 52 ثانية بالوفاء والتمام. تهانينا والناموس لحمد بن عبد الهادي بن محمد بن مبارك بن نايفة. ثانية وصولا لمحمد بن عبد الهادي ولفيصل، وأيضا للوالد عبد الهادي بن نايفة. أيضا هنا المركز الثاني وصل مشقي، توقيت الزمن 12 دقيقة 56 ثانية جزئين من الثانية. تهانينا لحمد بن مبارك الشايق أيضا الشهواني، أيضا يستاهل الفوز. والناموس أيضا على هذا أيضا قدم عرض ممتاز يشكر عليه. بينما وصل حرب على المركز الثالث، توقيت الزمن 12 دقيقة و57 ثانية وجزئين من الثانية. تهانينا والناموس لمالك حرب محمد بن جار الله بن سعيد بن ذروة البريدي. مشاهدينا متابعينا الاعزاء في كل مكان، اسعد الله مساكم بكل خير ومحبه. تتواصل التحديات والاثاره على ارضيه ميدان التحدي، ميدان الشحانيه في هذا المساء. سن الثنايا وشعارات ابناء القبائل، وعلى بركه الله ينطلق الشوط 11 الخاص للبكار الثنايا من مسافه 8 كيلومترات نسير، مع هذه الأسماء المنطلقة ومع هذه الشعارات المندفعة والباحثة عن الناموس. نبدأ بعد المراكز، ومع البداية نوع على أول الأسماء. عبد الله بن زايد بن منصور آل سيف الخيارين يقدم لنا نوع على أول المراكز وأول التحديات. ثاني المراكز تتقدم شعاع بشعار حمد بن علي بن عبد الله المهندي، يقدم لنا شعاع مع ثاني الأسماء وثاني التحديات. ثالث المراكز يتقدم شعار ابن هليل مع ثالث المراكز، ويقدم لنا وادرين بشعار فرج بن عبد الهادي بن طالب بن هليل مع ثالث المراكز. رابع الأسماء تتقدم مسيكا بشعار مبارك بن محمد بن طالب بن عقيل، يقدم لنا مسيكا مع رابع الأسماء ورابع الشعارات. خامسا تتقدم وتنطلق براقة فهد بن ناصر بن شويمي الهاجري، يقدم لنا براقة مع خامس الأسماء. هكذا هي النتيجة الأولى مشاهدينا
متابعينا الأعزاء للخمس المراكز المتقدمة والخمس الشعارات المندفعة. ونعود مع أول المراكز، نو بشعار عبد الله بن زايد بن منصور آل سيف الخيارين، يتقدم شعار صايد الرموز مع نو على البداية وعلى أول الأسماء. ثاني المراكز تتقدم وتنطلق شعاع بشعار حمد بن علي بن عبد الله المهندي، يتابع لنا شعاع فهد بن علي المهندي، يقدم شعاع على ثاني المراكز. ثالث الأسماء بن هليل يقدم لنا وادرين فرج بن عبد الهادي بن طالب بن هليل مع ثالث المراكز. وثالث التحديات يحضر بن هليل مع ثالث الأسماء ويقدم وادرين. رابع المراكز شعار البرنس يتقدم مع رابع المراكز ويقدم لنا مسيكا مبارك بن محمد بن طالب بن عقيل مع رابع الأسماء ورابع التحديات. خامس المراكز دمعة على خامس المراكز بشعار جابر بن هضبان بن حمد بن سعيد الفسل مع خامس المراكز شعار بن جبران يتقدم ويحضر مع خامس الأسماء وخامس التحديات. ها هي النتيجة الثانية مشاهدينا متابعينا الأعزاء للخمس المراكز وللخمس الشعارات المتقدمة والمنطلقة والباحثة عن الناموس وعن الفوز والانتصار في هذا المهرجان الغالي، مهرجان أمير البلاد المفدى. لنا عودة مع أول المراكز وأول التحديات. نو على أول الأسماء عبد الله بن زايد بن منصور بن سيف الخيارين يقدم نو على البداية وعلى أول الأسماء. من الجانب الآخر يتقدم بن هليل مع ثاني المراكز ويقدم لنا وادرين فرج بن عبد الهادي بن طالب بن هليل القثراني مع ثاني المراكز وثاني التحديات. ثالثا شعار المهندي يقدم لنا شعاع حمد بن علي بن عبد الله المهندي مع ثالث المراكز وثالث التحديات. ويحضر فهد بن علي المهندي يقدم لنا شعاع مع ثالث الأسماء وثالث التحديات. رابع المراكز مسيكا مبارك بن محمد بن طالب بن عقيل مع رابع المراكز شعار البرنس يتقدم من مركز إلى مركز ويقدم لنا مسيكا. تسللت إلى ثالث المراكز. رابع الأسماء شعار المهندي يقدم لنا شعاع حمد بن علي بن عبد الله المهندي مع رابع المراكز. خامس الأسماء القادمة السليمية بشعار هجن السيلية تتقدم مع خامس المراكز وخامس التحديات. السليمية لأول ندى هجن السيلية مع خامس الأسماء وخامس المراكز. ها هي النتيجة مشاهدينا متابعينا الأعزاء عبر قناة الريان الفضائية الناقلة لأحداث وتحديات ومنافسات هذا المساء. سن الثنايا سن الكبار. الله يا البداية غير بن هليل وانطلق إلى المقدمة. نصل إلى منتصف المسافة 4 كيلومترات تنقضي ويتبقى لنا 4 كيلومترات أخيرة وخطيرة. وبن هليل مع البداية مع وادرين فرج بن عبد الهادي بن طالب بن هليل الغفراني يقدم لنا وادرين ثاني المراكز وثاني الانطلاق. تتقدم شعاع المهندي يقدم لنا شعاع حمد بن علي بن عبد الله آل بن علي المهندي مع ثاني المراكز. ثالث المراكز وثالث التحديات. نو على ثالث المراكز بشعار عبد الله بن زايد بن منصور بن سيف الخيارين يقدم لنا نو على ثالث المراكز. رابع المراكز مسيكا مبارك بن محمد بن طالب بن عقيل. وخامس المراكز السلمية على خامس المراكز. السلمية على خامس التحديات. هجن السيلية تتقدم مع السلمية على خامس الأسماء وخامس التحديات. ولكن شعاع البداية غيرت واستلمت زمام الأمور. المهندي يقدم شعاع البداية حمد بن علي بن عبد الله المهندي مع أول المراكز وأول التحديات. على رأس حربة هذا الشوط
ركز يا فهد من يتابع لنا شعاع على أول الأسماء وأول التحديات. لائحة ال3 كيلومترات أخيرة، 3 كيلومترات ما تفصلنا عن النيسان بترول ستيشن. البداية شعاع حمد بن علي بن عبد الله المهندي، وثاني المراكز شعار صايد الرموز يتقدم ويقدم لنا نو عبد الله بن زايد بن منصور بن سيف الخيارين، وثالث المراكز وادرين فرج بن عبد الهادي بن طالب بن هليل القفراني، ورابع المراكز شعار البرنس يتقدم مع مسيكا مبارك بن محمد بن طالب بن عقيل، وخامس المراكز السلمية هجن السالية تتقدم مع السلمية على خامس المراكز. حمد بن راشد بن راية يتقدم مع السلمية على خامس التحديات. ها هي الأسماء، أرى أسماء وشعارات خلف دائرة النداء والإذاعة أراها قادمة. أرى شعار بن العرج وشعار بن جبران وشعار الهاجري بدأت بالتدخل إلى دائرة النداء والإذاعة، ولكن البداية صايد الرموز غير إلى المقدمة وإلى رأس حربة هذا الشوط. يتقدم مع نو صايد الرموز مع البداية نو عبد الله بن زايد بن منصور بن سيف الخيارين. ثاني المراكز شعاع حمد بن علي بن عبد الله المهندي. ثالث المراكز السلمية مع هجن السيلية. ورابع المراكز الضبية سعيد بن راشد بن صالح الجربوعي يقدم لنا الضبية مع رابع المراكز أول نداء وأول إذاعة الضبية مع شعار بالعرج. خامس المراكز مسيك مبارك بن محمد بن طالب بن عقيل مع خامس المراكز. ولكن البداية المقدمة والصدارة هناك نو عبد الله بن زايد بن منصور بن سيف الخيارين يقدم لنا نو على أول المراكز وأول المحطات. نيسان بترول ستيشن يا الخيارين تنتظر هناك عند خط النهاية، ونو على البداية على أول الأسماء. لائحة 1500 متر عن الفوز وعن الانتصار. نو بشعار عبد الله بن زايد بن منصور بن سيف الخيارين. السلمية على ثاني الأسماء هجن السيلية تنطلق مع ثاني المراكز. ثالث المراكز شعاع حمد بن علي بن عبد الله المهندي، وأيضا الاسم القادم الضبية بشعار سعيد بن راشد بن صالح الجربوعي المري يقدم لنا الضبية. وخامس المراكز وصل بن جبران مع دمعة جابر بن هضبان بن حمد بن سعيد الفصل مع خامس المراكز وخامس التحديات. شعار البرنس قادم، ولكن نوع البداية على أول المراكز شعار الخيارين. الله الله نو على البداية الكيلومتر الأخير الكيلو الخطير. شدوا الحيل يا هل الحيل. الله يا نو على البداية والمقدمة. عبد الله بن زايد بن منصور بن سيف الخيارين يقدم لنا نو. ثاني الأسماء القادمة الضبية سعيد بن راشد بن صالح الجربوعي المري. وثالث المراكز دمعة جابر بن هضبان بن حمد بن سعيد الفصل. وأيضا قادمة مسيكا مبارك بن محمد بن طالب بن عقيل شعاع حمد بن علي بن عبد الله المهندي. ولكن الأحزام الأخضر وغيرت وانطلقت إلى البداية. الضبية سعيد بن راشد بن صالح الجربوعي غير مع البداية مع الفوز والانتصار. الله الله الضبية بدأت بالانطلاق بشعار سعيد بن راشد بن صالح الجربوعي من يقدم لنا الضبية على البداية. ثاني المراكز مسيك مبارك بن محمد بن طالب بن عقيل، ولكن البداية الفوز والانتصار مع الضبية سعيد بن راشد بن صالح الجربوعي المري. مشكور يا ابو صالح على هذا الاداء، تهانينا والناموس لمالك الضبية سعيد بن راشد بن صالح الجربوعي المري، واسعد الله مساك على هذا الفوز وعلى هذا الانتصار. ها هي الضبية تصل الى خط النهاية، تهانينا والناموس لمالك الضبية سعيد بن راشد بن صالح الجربوعي المري، فتهانينا والناموس ولحظة وصولها الى خط النهاية. ثاني المراكز مسيكة بشعار مبارك بن محمد بن طالب بن عقيل، وثالث المراكز
نو بشعار عبد الله بن زايد بن منصور بن سيف الخيرين. ورابع المراكز السلمية بشعار هجن السيلية. وخامس المراكز وادرين بشعار فرج بن عبد الهادي بن طالب بن هليل. مشاهدينا متابعينا الأعزاء، هكذا هي النتيجة للخمسة المراكز المتقدمة، وهكذا هي التحديات والمنافسة على أرضية ميدان التحدي ميدان الشحانية. ها هي الضبية بشعار سعيد بن راشد بن صالح الجربوع المري، فتهانينا والناموس. التوقيت الزمن ولائحة وصول الضبية إلى خط النهاية. هنا التوقيت الزمن ولائحة وصولها 12 دقيقة 43 ثانية بدون أي أجزاء من الثانية. تهانينا والناموس لمالك الضبية سعيد بن راشد بن صالح الجربوع المري ثاني المراكز. ثانيا شعار بن عقيل مع مسيك. التوقيت الزمني 12 دقيقة 49 ثانية وثلاثة أجزاء من الثانية. تهانينا والناموس مبارك بن محمد بن طالب بن عقيل. وثالث المراكز نو. التوقيت الزمني 12 دقيقة 50 ثانية 6 أجزاء من الثانية. تهانينا والناموس لعبد الله بن زايد بن منصور بن سيف الخيرين. فتهانينا والناموس لجميع الفائزين. بسم الله الرحمن الرحيم. مشاهدينا متابعينا الكرام، نجدد لكم التحية هنا من أرضية ميدان الشحانية لسباقات الهجن العربية الأصيلة بانطلاق هذا المساء الجميل، بانطلاق خاتمة أشواط هذا المساء، شوطنا 12 في تعداد انطلاقاتنا المسائية المخصصة لسن الثنايا. وهذا الشوط يحمل لنا الابكار ومسافة 8 كيلومترات، والجائزة نيسان بترول ستيشن مخصص ومرصود للفائز بالمركز الأول. راجين أن يكون الختام مسك لجميع الأخوة المشاركين هنا في أرضية ميدان التحدي مباشرة إلى الصدارة والقيادة. لأتابع جمرة من تفتتح الإذاعة يقدمها منصور بن محمد بن منصور آل سيف الخيارين. من يتقدم الأسماء والمجاميع المشاركة في هذا الشوط. المركز الثاني يشاهد الفائز علي بن جابر بن علي بن جابر آل حنزاب يتقدم هنا في ثاني المراكز. والمركز الثالث شاهد الغوطة تتواجد مع مستوى ثالث المراكز. ناصر بن عبد الله بن أحمد بن عبد الله المسند يتواجد هنا الأنيق ليقدم لنا انطلاقة الغوطة مع ثالث المراكز بقيادة البروفيسور محمود بن محمد بن سالم الوهيبي. من يتابعها في عملية التضمير. نقلتنا إلى رابع المراكز لأشاهد هنا صناعة تتواجد من أجل صناعة الأمجاد هنا في هذا الختامي الكبير مهرجان سيف أمير البلاد المفدى. تتواجد صناعة بشعار خليفة بن حمد بن خليفة العطية تتواجد هنا رابعا. والمركز الخامس ضرب زايد بن جابر بن محسن الجربوع المري يتواجد ليطربنا في هذا المساء الجميل بشعاره المميز وشعاره الجميل. هكذا مشاهدينا متابعينا الكرام أكملنا نداؤنا الأول للخمسة الأسماء المنتقلة والمبحرة هنا في سماء هذا الشوط. ومن الخمسة المراكز نتحول إلى بداية المسار لأشاهد جمرة من تقود الأسماء. لا زال شعار صائد الرموز متواجدا هنا في الصدارة والقيادة مقدما لنا جمرة. هذه اللي اشتعلت هنا في فتيل المنافسة الأولى يقدمها منصور بن محمد بن منصور آل سيف الخيارين في بداية مسار التحدي. هذه اللي أعلنت الخطورة المبكرة منذ انطلاقة الشوط
يتقدم مالك جمهرة أو جمرة ليقدمها منصور بن محمد بن منصور. آل سيف الخيارين تابع المستوى الثاني وشاهد الفايزة علي بن جابر بن علي. آل حنزاب يتواجد يقدم لنا انطلاقة الفايزة، ولكن وصلت الغوطة ليصل معها هنا الأنيق ناصر بن عبد الله بن أحمد المسند يقدم لنا انطلاقة الغوطة. صاحبة هذا الشوط في المهرجان الماضي، صاحبة سيارة في الفترة المسائية في هذا الشوط بالتحديد ضمن تحديات مهرجان الأمير الوالد، تشارك اليوم الفائزة من أجل أو عفوا تشارك الغوطة من أجل أن تكسب الرهان وتضيف سيارة إلى إنجازاتها السابقة. إذن الغوطة يتابعها بشعار ناصر بن عبد الله بن أحمد بن عبد الله المسند. وصلت في هذه اللحظات صناعة يقدم انطلاقة صناعة خليفة بن حمد بن خليفة العطية من يتواجد هنا أيضا في رصيدها سيارتين. شكرا كمبيوتر الشحانية الذي يثرينا بهذه المعلومات المميزة. في رصيدها سيارتين في العام الماضي، تبحث اليوم عن صناعة مجد جديد لشعار العطية اللي يبحث عن الإنجازات الكبيرة في الختاميات المثيرة. طرب تتواجد مع المستوى الخامس يقدمها زايد بن جابر بن محسن الجربوع المري. هكذا مشاهدينا الكرام النداء الثاني أكملناه على مسامعكم للخمسة الأسماء المنطلقة والمبحرة في سماء الإنجازات. هكذا مشاهدينا الكرام العودة إلى الصدارة من المركز الخامس، نتحول إلى الصدارة لنكمل النداء الثالث على مسامعكم في هذه الأمسية الجميلة وفي خاتمة أشواط الثنايا المخصصة لأبناء القبائل. العودة مباشرة إلى الصدارة لأتابع جمرة تحتفظ بموقع الصدارة. لا زال صايد الرموز مركز مع السيارة النيسان بترول ستيشن الذي رصد للفائز بالمركز الأول. إذن هنا صايد الرموز منصور بن محمد بن منصور آل سيف الخيارين من يتواجد، ولكن الغوطة وصلت الغوطة لتقلب موازين الشوط. يتقدم الأنيق ليقدم لنا انطلاقة الغوطة ناصر بن عبد الله بن أحمد بن عبد الله المسند، ليتقدم معها محمود، ليتقدم البروفيسور مضمر متابع للغوطة. هناك المركز الثالث تتواجد صناعة، هذه اللي تبحث عن صناعة الأمجاد، تبحث عن صناعة الإنجاز. هذه بشعار خليفة بن حمد بن خليفة العطية من يقدم لنا صناعة في هذا الشوط. الوجود الآخر من طرب، هذه اللي تتواجد مع رابع المراكز زايد بن جابر بن محسن الجربوع المري من يقدم انطلاقة طرب مع المستوى الرابع والمركز الخامس. هناك الوجود يأتينا من الفائزة علي بن جابر بن علي آل حنزاب من يقدم انطلاقة الفائزة مع مستوى خامس المراكز. هكذا الخماسية مشاهدينا الكرام متابعينا عبر عدسات الريان الفضائية وقناة الدوري والكاس. لا جديد يذكر سوى أن الغوطة تقدمت على الأسماء المشاركة. غيرت الغوطة مجريات الأمور وانطلقت بشعار الأنيق ناصر بن عبد الله بن أحمد بن عبد الله المسند من يقدم لنا الغوطة من غيرت إلى الصدارة وإلى القيادة. ولكن هناك جمرة لا زالت ملتهبة، جمرة لا زالت في صلب المنافسة، تتواجد بشعار صايد الرموز منصور بن محمد بن منصور آل سيف الخيارين من يتواجد مع المستوى الثاني. لا زال يبحث عن النيسان البترول ستيشن الذي رصد للفائز بالمركز الأول. هناك الجانب الآخر أتابع
رابع طرب، ولكن صناعة مع المستوى الثالث يقدم لنا صناعة خليفة بن حمد بن خليفة العطية، من يقدم انطلاقة صناعة والوصول من طرب زايد بن جابر بن محسن القربوع المري، من يقدم انطلاقة طرب، وأيضا الوصول هناك من الفايزة علي بن جابر بن علي بن جابر الحنزاب. هكذا مشاهدينا الكرام 5 أسماء انفصلت عن بقية المراكز، والعودة هنا مع دخولنا بوابة 2 كيلومترات بعدما قلصنا 6 كيلومترات من المسافة، وصلنا إلى آخر 2 كيلومتر يتبقى عن النيسان بترول ستيشن. وجمرة غيرت المشاركين، جمرة هنا استعادت موقع الصدارة والمقدمة. يقدم لنا انطلاقة جمرة منصور بن محمد بن منصور آل سيف الخيارين. يلا يا صايد الرموز، وصل العطية رافع راية التحدي ورافع راية التهديد، مالك صناعة ولكن الجانب الآخر وشاه الطرب بدأت تتسلل من الجانب الآخر على السادة المشاركين. الجانب الأيمن هناك زايد بن جابر بن محسن القربوع المري، وصلت الغوطة لتنضم هنا إلى رابع المراكز بشعار الأنيق، بشعار ناصر بن عبد الله بن أحمد المسند صاحب رمز العمانيات اليوم في هذه الأمسية الرياضية الجميلة. أشاهد الفائزة وأشاهد بالعين المجردة شعار قادم من الصفوف الخلفية، هناك شعار البرنس، لكن أعود إلى الصدارة وإلى قيادة جمرة. يا سلام، شوف الأسماء مع الكيلومتر الأخير اللي تبقى من عمر المنافسة، ولكن صايد الرموز أشعل جمرة التحدي منذ البداية، وجمرة لا زالت تقود الشوط. منصور بن محمد بن منصور آل سيف الخيارين يقدم انطلاقة جمرة، هناك القربوعي ومالك طرب زايد بن جابر بن محسن القربوع المري من يقدم انطلاقة طرب. هنا صناعة بشعار العطية، هناك الغوطة بشعار الأنيق، ولكن العودة مباشرة إلى صدارة الشوط والأمتار اللي بدأت تتقلص. 600 متر أخيرة بقيادة صايد الرموز يقدم جمرة. هذه اللي التهبت مع الأمتار الأخيرة، ولعت جمرة. صناعة قادمة، صناعة خليفة بن حمد بن خليفة العطية من يقدم صناعة. الغوطة وهناك طرف، ولكن صايد الرموز يريد أن يصيد الستيشن. هناك النيسان، ولكن صناعة هي الأقرب إلى صناعة الفوز. صناعة تصنع النصر. سعيد بن بطل الزعبي يتابعها في عملية التضمير. سلام، واللحظات الأخيرة تغادر السيارة إلى من؟ صايد الرموز يتقدم في اللحظات الأخيرة. تهانينا لمالك جمرة منصور بن محمد بن منصور آل سيف الخيارين من قدم لنا جمرة منذ بداية انطلاق الشوط. انتزع النيسان بترول ستيشن. أسعد الله مساك بهذا الفوز والانتصار. المركز الثاني من وصلت فيه الغوطة ناصر بن عبد الله بن أحمد المسند. المركز الثالث كان الوصول من طرب زايد بن جابر بن محسن القربوع. المركز الرابع وصلت صناعة خليفة بن حمد بن خليفة العطية. المركز الخامس كان الوصول من الفايزة علي بن جابر بن علي بن جابر الحنزاب. تهانينا والناموس مشاهدينا الكرام لجميع الأخوة المشاهدين، وشاهدنا جمرة صاحبة الكلمة الأقوى في هذا الشوط. تهانينا لصايد الرموز الذي اختتم هذا المساء بإنجاز كبير. تهانينا وناموس لشعار منصور بن محمد بن منصور آل سيف الخيارين. نشاهد جمرة بالإعادة والتوقيت الزمن 12 دقيقة
49 ثانية وجزءا يتيما من الثانية. تهانينا والناموس لصائد الرموز. المركز الثاني الغوطة من وصلت بشعار المسند 12 دقيقة 51 ثانية وجزءا يتيما أيضا من الثانية. هناك القربوعي من وصل عن طريق طرف في المركز الثالث توقيت الزمن 12 دقيقة 51 ثانية وجزئين من الثانية. تهانينا لمالك طرف زايد بن جابر بن محسن القربوع المري. هكذا مشاهدينا الكرام تابعنا خاتمة أشواط هذا المساء، تابعنا قمرة صاحبة النيسان. تهانينا لصائد الرموز والتهنئة لكافة الأخوة المشاركين. وفي هذه اللحظات الكلمة تنتقل إلى الزميل محمد بريك وتتويج الأخوة الفائزين في أشواط الرموز الصباحية والمسائية. شكرا للزميل نواف السعدي على التواصل. مشاهدينا الأعزاء والحفل الكريم، نأتي في هذه اللحظات إلى تتويج وتكريم الفائزين في الفترتين بأشواط الرموز، في الفترة الصباحية وفي الفترة المسائية. تهانينا لكل الفائزين في 8 أيام هذا المهرجان السنوي لسباق الهجن العربية الأصيلة. هذا المهرجان الذي يقام تحت الرعاية الكريمة من حضرة صاحب السمو الشيخ تميم بن حمد آل ثاني أمير البلاد المفدى يحفظه الله ويرعاه. أما في هذه اللحظات نصل إلى تتويج الفائزين. في الفترة الصباحية كان عندنا رمزين للإبكار: الثنايا الإنتاج والشلفة الفضية، والقعدان الثنايا الإنتاج والخنجر الفضي للثنايا القعدان. بينما الفترة المسائية شهدت إقامة 4 رموز، 2 للقعدان و2 للبكار، وبانتظار الفائزين. وهذه الشلفة الفضية للثنايا البكار الإنتاج، والوالد محمد راشد بن محمد بن شابل مالك نهب، وراشد بن ناصر بن محمد بن شابل وآل شابل ملاك نهب، الفائزة بالشلفة الفضية الإنتاج في صباح هذا اليوم وفي الفترة الصباحية. والجدير بالذكر بأن نهب هي من احتكرت هذا الرمز في هذا الموسم في مهرجان المؤسس وفي مهرجان حضرة صاحب السمو الأمير الوالد. وفي هذا المهرجان تنتزع نهب هذا الشوط ويسجل باسمها للمرة الثالثة في هذا اليوم. نشاهد سعادة عبد الله بن محمد آل الشيخ الكواري واللقطات والصور التذكارية مع ملاك نهب الفائزة بالشلفة في الفترة الصباحية. تهانينا وألف مبروك هذا الفوز. أما الآن الخنجر الفضي للإنتاج، الثنايا القعدان، وغيث ومالك غيث علي بن زيد بن محمد آل بحيح. تهانينا والناموس لمالك غيث علي بن زيد بن محمد آل بحيح. وغيث أيضا يفوز بهذا الخنجر للمرة الثانية على التوالي بعد فوزه في مهرجان الأمير الوالد. ونشاهد سعادة عبد الله بن محمد آل الشيخ الكواري يكرم ملاك غيث علي بن زيد بن محمد آل بحيح وعدد من إخوانه الحاضرين لفعاليات التتويج والتكريم. ألف مبروك هذا الفوز. والصور واللقطات التذكارية مع نائب رئيس اللجنة المنظمة لسباقات الهجن. اليوم يومنا الثامن وخاص بسن الثنايا، وشهد هذا اليوم إقامة 6 رموز، 2 في الفترة الصباحية و4 في الفترة المسائية. أما الآن الأشواط المفتوحة وشوط الثنايا البكار المفتوح والشلفة الفضية فازت بها صدى ملك صالح بن حمد القمرة النابت، وهذا هو خالد بن حمد القمرة والمضمر محمد بن حمد الوهيبي وعدد من أبناء وأشقاء صالح بن حمد القمرة يتوجون بالشلفة الفضية للثنايا البكار الشوط المفتوح. تهانينا والناموس على هذا الفوز المستحق، والصور التذكارية التي تجمع الفائزين بسعادة نائب رئيس اللجنة المنظمة لسباقات الهجن. هذا هو المضمر محمد بن حمد الوهيبي المعروف
بالمحمداني. وهذا هو خالد بن حمد القمرة. تهانينا والناموس والف مبروك هذا الفوز وانتزاع صدى للشوط المفتوح للثنايا البكار. جانب ايضا من الصور التذكاريه مع طاقم عزبه صالح بن حمد القمرة سندباد قطر الفائز بالشوط المفتوح. تهانينا يا صالح بن حمد القمرة هذا الفوز والف مبروك. اما الان شوط وخنجر الثنايا القعدان الشوط المفتوح. ذهب خنجر الثنايا القعدان مع محمد بن حمد بن قريع، وهذا هو المضمر فارام بن محمد بن قريع مضمر حصيل، وهذا هو علي بن محمد بن قريع وعتيق بن محمد بن قريع. تهانينا والناموس لمالك حصيل الوالد محمد بن حمد بن قريع على اختطاف حصيل لخنجر الثنايا القعدان المفتوح. وتهانينا لأبنائه الحاضرين في تتويج الفائزين بالرموز اليوم. تهانينا والناموس. هذا هو عتيق بن محمد بن قريع وعلي بن محمد بن قريع وفاران بن محمد بن قريع. تهانينا على هذا الفوز وانتزاع الخنجر الفضي للثنايا القعدان الشوط المفتوح. نصل إلى أشواط العمانيات والخنجر والشلفة الفضية للبكار العمانيات. والوال هي من انتزعت شلف البكار والأنيق ناصر بن عبد الله المسند ممثل الخور الدائم، والمضمر البروفيسور أيضا محمود بن محمد الوهيبي، والعسكري مبارك بن سعيد العسكري ينتزعون هذه الشلفة الفضية. واحد أشبال المسند حاضر الليلة. وهذه الرياضة أيضا نزرع ويزرع آبائنا وإخواننا حب هذه الرياضة في قلوب الشباب والأشبال القادمين. يستاهل هذه الشلفة الفضية والصور التذكارية لا شك في ذلك سيتذكرها هذا الشبل في السنوات القادمة. تهانينا والناموس لناصر بن عبد الله المسند. وسلام يا الخور، سلام على فوز والوال بالشلفة الفضية للبكار العمانيات. آخر رموز هذا المساء ومياس ومالكه محمد بن ناصر بن شابل مالك نهب من انتزع رمزين في هذا اليوم مع نهب ومع مياس. يعود مرة أخرى للتتويج محمد بن ناصر بن محمد بن شابل. ألف مبروك هذا الفوز. وأيضا الشلفة والخنجر تذهب في هذا اليوم مع بن شابل محمد بن ناصر بن محمد بن شابل المري وأنجاله الكرام راشد بن ناصر بن شابل وهادي راشد بن ناصر بن شابل ومحمد بن ناصر بن شابل. الوالد ناصر بن محمد بن شابل هو من يستلم، وهذا هو المضمر راشد بن ناصر بن شابل مضمر نهب ومضمر مياس. ألف مبروك هذا الفوز يا راشد. تهانينا والناموس على هذا الفوز المستحق. أيضا أنجال الوالد ناصر بن محمد بن شابل، هذا هو عبد الهادي بن ناصر بن شابل أيضا يرفع الرموز. تهانينا والناموس. شكرا لسعادة عبد الله بن محمد آل الشيخ الكواري، وأيضا شكرا لمبارك بن محمد بن بادي على تتويج الفائزين في هذا المساء. مشاهدينا الأعزاء ننتقل بكم في هذه اللحظات وفي هذه الأثناء إلى الاستديو التحليلي والزميل سالم بن ثامر وضيوفه الكرام. شكرا للزميل محمد بن بريك المري، والتهنئة والناموس لجميع الفائزين